قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهاردة عن شاب وسيم بيتقابل مع حب طفولته اللي رجعت لكوريا من تاني، واللي كانوا جيران مع بعض من صغرهم وبيقعوا في حب بعض من جديد. فيا ترى ايه اللي هيحصل معاهم؟ ده اللي نعرفه. بس لو أول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك وسبسكرايب والشير. ويلا نبدأ. قصتنا بتبدأ في الجبل مع التلات صحاب دول، واللي اسمهم نامي سوك وسيو سوك وانسوك ودوسوك، وعيلة سوك كلها موجودين. وده هم مبسوطين بالطقس الجميل ده، وشايفين في ان انسوك بشرتها كويسة اصلا، وبيفضلوا يتكلموا عن البشرة كويسة والاهتمام بصحتهم بقى وكده. وحرفيا نامي بتشوف ان الكل بيهتم ببشرتهم ما عدا هي، وبيفضلوا يطلعوا الحاجات اللي بيشتكوا منها اصلا. وعلشان كده كلهم بيجروا من دو بسبب الغازات اللي قاعدة تضربها دي. ولما بيشكروا في ملابس نامي بتكون سيو عارف معلومات كتيرة وبتفضل تواجههم بها اصلا، وبتكون ماشية وحيدة كده وبتقول انها مش مرتاحة الهدايا اللي ابنها جابها، وما كانتش محتاجة أصلا عشان هو عندها بكل حاجة، خصوصا إن ابنها تشوي سونغ يو قابل الرئيس وتكرم منه في الهندسة المعمارية وبيكونوا مبسوطين جدا بيه. ومن هنا نامي بتروح وبتفتخر ببنتها بايسوك ريو إنها اتخرجت وكانت متفوقة على طول، وحرفيا بتفضل هي وسيو يعلوا على بعض وبيفتخروا بأولادهم على الرغم إنهم كانوا صحاب من أيام الطفولة. وبتبدأ تتكلم عن بنتها إنها اتخرجت بتفوق وكل الشركات طلبوها وبقت مديرة في أفضل مشروع موجود، في حين إن سونغ يو عمل على تطوير الهندسة المعمارية في أمريكا وفاز بالجائزة دي كأول كوري. وحرفيا هما الاتنين بيفضلوا يتكلموا على أولادهم وعن الإنجازات بتاعتهم واللي بيعملوها، وبيتخانقوا علشان كده دو إن سوك بيحاولوا يسلكوا بينهم، ولما مش بيعرفوا بيمشوا هما الاتنين على طول ومش عارفين مين اللي هيفوز النهارده، وشايفين ان سيو هي اللي هتفوز علشان ابنها ياخد جائزة النهارده أساسا. فبنجري وقت تحضير الحفلة مع الشاب ده واللي اسمه يون، وهو معلوم مبسوط جدا بالحفل بس مش عارف سيونغ راح فين. فبنروح لشاب الوسيم ده واللي اسمه تشو سيونغ يو، وهو واقف وبيكون بيحضر العزا ده من بعيد اصلا، وبيروح عشان عاوز يصمم قاعة تذكارية مع الست دي بما انها مديرة من 20 سنة ودي اول مرة حد يقابلها اصلا، وعاوز انه يشتغل معاها بشكل كويس ومش عارفة هي هتكون مفيدة ليه ازاي. فبتتكلم مع موت امها اللي كان هيحصل ومبسوطة انها ماتت وهي شايفاها كده عادي، وعايزة الناس تيجي لهنا وهم مبسوطين وتحسن مستوى المكان علشان يبان في انه مش كئيب كده ويبان في فرح كبير. وعلشان كده بيقترح عليها اماكن جديدة ممكن يعملها، وده علشان يزود ارتباط الاشخاص بعيلتهم الميتة، وبتكون مبسوطة جدا بفكرته دي اصلا. وفجأة يوم بيرن عليه عشان الحفلة هيبدأ ولازم يكون موجود بسرعة، وبيكون بيستعد ان هو اللي يطلع ويستلم بداله. ولما بيكون يعمل ده سينغيو بيجي على طول واللي بتصوره بتكون مبسوطة جدا بيه وشايفاه وسيم، فبيروح يشكر الكل على الجايزة. ولما بيقرر يمشي بيرجع تاني وبيعرف اسم شركته، وده بيصدم يوم بشكل كبير. فبنروح تجمع الامهات دول ولسه نامي وسيو بيتخانقوا سوا، وعلشان كده نامي بتروح تدي دعوة حفل زفاف بنتها باي سيوك ريو واللي هيحصل في امريكا، وبرغم كده عملت الدعوات وبتبدا تضايقها عشان سيونغ مش مرتبط ولا بيفكر في الجواز اصلا، وشايفه في ان الجواز مش حاجه اساسيه، وبتنجح في انها تتغلب عليها خصوصا ان زفاف باي سوك ريو بعد شهر. فبنروح لموظفه الطيران دي اللي بتروح تفوق باي ريو علشان هم قربوا يوصلوا كمان، وبتكون مفزوعه علشان كانت بتحلم ان في شخص بيضربها، وبتكون حزينه كتير انها رجعت اساسا. فبيعدي الوقت وصاحبتها جونغ مقيوم بتجيلها وبتكون استغربت انها جت في المطار من غير ما تعرف اي حد، وبتروح تهزر معاها خصوصا انهم ما شافوش بعض من سنين بما ان بايسوك كانت في امريكا لسنين طويله. ولما بتكون عايز تحضنها بتروح تاخد شنطتها وبتجري على طول وبيهزروا سوا، فبتمشي معاها بتكون غايبه عن كوريا سنين طويله، فبتروح عايزاها تكون حذره عشان هي مسعفه اساسا ومش عارفه انها ازاي بقت كده علشان كانت شقيه كتير وهي صغيره، وشايف انها بتخس علشان يوم زفافها اللي قرب ده، وبتعرف انها لسه ما عرفتش امها انها توصل. وبتتكلم معاها على سيونغ يو اللي اكيد شايف انه بقى كويس في حياته حاليا. فبنروح لمدير سيونغ التنفيذي يون اللي بيلوم عشان ما قالش اسمه، وبيبدا يشوف انه بيتكلم عن العمل واللي شايفاه وسيم جدا وكل شويه تصوره حرفيا، بس بيروح يرحب ببنت مشهوره كان عارفها وقابلها صدفه قبل كده. يوم بيكون مبسوط كتير بيها ومش عاوز يمشي ويفضل معاها شويه، ومش بيعرفوا يمنعوا اساسا سواء هو او ليه. فبيروح يمشي وطبعا بيكون غني وبيعدي من جنب عربيه بايريو اللي بتفضل مع جونغ يوم وعايزه تلف كوريا وتروح تاكل الطعام الحر اللي كانوا بيحبوه اساسا سوا زمان، وبتقرر انها تاكل معاه زي ما كانوا بيعملوا زمان. بس في الحال ان بايريو بتكون مش مستحمله الطعام الحار ده علشان هي كانت عايشه وقت كبير في امريكا وما عادتش متعوده على ده، ولما بتشوف الشخص ده واللي اسمه دونغجين واللي يبقى اخوها اصلا بتخاف منه على طول ومش عارف هما بتخافوا منه ليه اصلا، وبيفكر في انهم تعبانين بس بيقرر يروح ياخد طعامه وبيمشي على طول. فبيطلع يجيب له الشخص ده واللي اسمه جو، وده مدرب الجيم بتاعه اللي عاوز يهتم بصحته شويه ومركز معاه في كل طعامه اصلا، خصوصا انه لازم يهتم بجسمه عشان المسابقه، وبيخليه يجري يروح للجيم على طول. في
فهنا جونغ بتشوف انها اتخفت من اخوها علشان عيلتها ما تعرفش انها رجعت من كوريا تاني، وعملت دم مفاجاه وشايفه انها تفرحهم لما يشوفوها وعايزه تعمل عرض ليهم، وبالفعل بيروحوا يشتروا بلالين بمناسبه عودتها وانها تفاجئ اهلها بقى وكده، بس فجاه بتكون متردده انها تروح اصلا وعايزه ان جونغ تفضل معاها مهما حصل في اليوم ده، وفجاه بيجي لها فم العمل ولازم انها تروح، وعلشان كده بتروح تتخلى عنها على طول وبتسيبها لوحدها طبعا. فبتوصل عند بيتها واللي المكان بيكون متغير، وده بيفكرها بزمان وقت ما كانت صغيره وهي مع سينغيو وبيلعبوا سوا ومش عايزين يروحوا الحمام، بس ام كل طفل بتاخدهم لهناك على طول ومش عارفه ازاي يخليهم يتشاركوا في الحمام اصلا، وبتفضل تشوف المكان، بس فجاه سينغيو بيجي واول ما بيشوفوا بعض هي بتتصدم وبيتصدموا من بعض بشكل كبير انها رجعت اصلا. بيروح يشوف ايه اللي بتعمله هنا، خصوصا انها في مكانه حاليا وبيبعدها وبيكون بيتعاملوا زي الاطفال بالظبط، وفجاه بتلاقي ان امها وبقى زميلها بيجوا وابوها جيون جاي من الشارع التاني، وعلشان كده بتروح تتخفى في المكان ده وسط استغراب من سيونغ اللي عاوزاه يساعدها المره دي من غير ما يسال عن السبب، بس انا بيروح يرحب بامه وباقي زمايلها، وجيون كمان بيجي وده كله وسط متابع بايريو ليهم، وامه بتلومه علشان هو وصل من غير ما يعرفها، وبتبدا تقول عن عمله وشايفين ان الشنطه دي مش لاقيين صاحبها، عشان كده بيقرر سيونغ ان يقول ان دي بتاعته، ومن هنا نامي بتروح له وبتلومه علشان ما كانش بياكل الطعام الخاص بيها، وبيقرر يعتذر ليها وبيتعامل معاها بشكل كويس، وطبعا ام سيو بتكون متضايقه على طول وبيعرض على سيونغ انهم يساعدوه في حمل الحاجات الخاصه بيه، بس بيرفض على طول وكلهم بيروحوا يمشوا وما بيصدق في ان ده حصل اساسا، ولما بتيجي تطلع بيوقفها وبيفضل مستغرب منها في انها بتهرب من امها كده علشان المفروض حاليا تكون في امريكا ولا تكون وقعت في مشكله، وعلشان كده بتروح تكسر كل حاجه وبتطلع على طول، وبتتخفى اول ما بيجيب سيره امها نامي، وبتشوف ان مكان مكتبه جديد وحش وبتقرر تروح وتدخل هناك على طول من غير حتى موافقته، فبيدخل معاها بيعرفها عن اماكن الحاجات وبيشوف انها بتتطفل على كل حاجه حوالين منها، وبيدخلوا في جدال سوا كعادتهم وبيكونوا مش طايقين بعض علشان هو كان ظريف وهو صغير، بس بيعرفها انها ما كانتش كده خالص، فبيتكلم على خطيبها وبيهنئها على الجواز وهي مصدومه، ومن الواضح انها رجعت من امريكا بعد ما خسر كل حاجه اساسا، وبتقرر بدل ما تروح الحمام بتروح تشوف المكتب الخاص بيه، مبسوطه بالتصميم اللي بيكون مقتبسه عن حضارات قديمه، ولما مش بيشرح بيشوف انها اكيد مش فاهمه ده وبتيجي تمشي بتقع وبتكون تتاذى على طول، وعلشان كده بيروح يحميها على طول، وعلشان كده بتطمن عليه وبتشوف الاذى اللي حصل له وشايف ان على طول بيتاذى هو معاها، ولما بتشوف الندبل على ظهره بتفتكر زمان وقت ما كانت بتتخانق مع الاطفال وهو بيدافع عنها، وشايف انه على طول بيدخل في مشاكل بسببها من صغرهم وعايزه تمشي على طول، وده بيخليها مستغربه علشان كان المفروض يكون فرحان انه شافها اساسا، وعايزه تعرف امها انها وصلت وتقول ليها اي حاجه بدل ما تتصدم منها في اي حاجه، وكل واحد فيهم بيكون مش طايق التاني اصلا، وعلشان كده بتروح تضربه على طول، وعلشان كده بيعرفها في ان التمثال اللي كسرته ده غالي جدا وبتفضل تهتم بيه وتضيع الكلام، وعلشان كده بيمشيها على طول، فبنروح لجونغ اللي بتكون بتتكلم مع زميلها ده، خصوصا انهم بيعتبروا مسعفين اصلا، وبيروح الراجل اللي نايم في الشارع ده علشان هو اتاذى ووقع وعايزين يساعدوه وبيفضل يرفض اي حاجه، وبتلاقي انه عنده السكر بس هو بيتعصب عليها اصلا، وبيجي عشان يعورها الشاب ده بيجي واللي اسمه كان غدا وبيقرر يساعدها بيعمل نفسه شجاع، بس بيروح وبيقع بيتاذى على طول، وعلشان كده هي بتعرف تتدخل وبتهدي الراجل وبتساعدهم هما الاتنين اصلا، وطبعا هو بيعجب بها جدا، فبنروح لباي اللي بتكون ماشيه مع سيونغ وبيكون مش عايزه تقرب منه رغم ان هو اللي ماشي وراها، وده علشان هما مروحين ورا بعض، وبتكون عايزه حاجه تحميها من امها علشان لو عرفت انها رجعت هتكسر دماغها، ومن هنا بتبدا تلبس كل الملابس اللي معاها علشان الضرب ما ياثرش فيها، هو بيكون مصدوم اللي بتعمله ده اصلا، فبيوصلوا وعايزاه يضربها علشان تشوف ان مفيش حاجه هتقرب منها، وعاوزه انه يقضي الليله معاها علشان هي خايفه كتير من مواجهه امها اصلا، خصوصا انها لغت الزفاف بتاعها وفسخت خطوبه، وفجاه بيتصدم ان امها موجوده وراها وهي وسيو جيون، وبتكون مش مصدقه، وعلشان بتضيع الكلام بتروح بتحضنها والكل بيتصدم انها لغت الزفاف، وجيون بيتعرض لصدمه وبيفوق بيلاقي في ان ده مش حلم خالص، وشايفين في انها اتجننت عشان تعمل كده قبل جوازها، وبتروح تجري وراها بس سيونغ بيدافع عنها، وباي بتفضل تقول الاقاويل اللي بتتقال قبل الجواز على طول، وسيو بتوقفها وان اللي حصل ده كان غلطها، وبتفكر في انها خانته وابوها بيغمى عليها تاني، وعلشان كده نامي بتروح تضرب فيها وكل الضرب بيجي في سيونغ اصلا، وعايزه تعجنها ببعضها، وسيو بتزعق فيها علشان هي بتضرب في ابنها، ومن هنا دونغ جين بيجي وهو تعبان من التمارين دي، وجيون بيروح يدافع عن باي بنته عشان لازم تسمعها الاول، وبالفعل بتقرر تسمعها وتهدى شويه، وعلشان كده بتقول لهم انها استقالت من عملها، وحرفيا جون بيفضل يغمى عليه،
ونامي سوك بتكون عايز تعجنها وتضرب في سيونغ، وبيقرروا يهربوا هما الاتنين، ونامي بتجري وراهم اصلا وبيفتكروا زمان هما بيجروا سوا وبيعملوا ده، وامها بتتعب جدا فبتروح ترتاح وبتقرر تقلع كل الملابس بتاعتها دي، وشايف انها غبيه جدا بس بيشوف انها سرحانه، وكانت بتتمنى ان امها تكون فرحانه بيها وبتتكلم على خيانه، بس ده ما حصلش علشان هي بتخبي سر، وشايف انها ما اتاثرتش بكل ده، وعلشان كده بتبدا تحكي عن حياتها اللي كانت مشغوله جدا، وبيروح عشان يصور الكابلز دول وشايفين انهم لاقيين على بعض اصلا، فدونغجين بيرن عليه وعايزه ترجع علشان امها هدت خلاص وبيمشوا، في حين ان كانغ بيروح يتكلم مع جونغ وبتاسف لها اللي عمله، وبترفض تعرفه عن اسمها او رقمها علشان ما حدش بيتصل بيها اصلا، وبيشوفوا انها بتهتم بالاشخاص بشكل كويس، فبيسوكي ريو بتكون خايفه تدخل اصلا، بس هو بيدخلها وبيفكروا في ان امها بتبكي والحاف انها بتخدعها وبتكون هتتضرب، وعلشان كده سونغ بيحبسها وبتخلي عنها على طول، وبتروح تتخانق معاها طبعا، وبيفتكر زمان وقت ما كان الكل بيتنمروا عليه وهي بتدافع عنه، وشايف ان يحصل مشاكل جديده بما انها رجعت من تاني وبيمشي وهو فرحان في الماضي مع بايريو وسيونغيو، وهم في المطعم ده وشغالين اصلا، وبيكون مش حابب انه يعمل ده خالص، وبيفضل الملك يجيب ليهم علشان يغسلوا حاجات اكتر، وعلشان كده سيونغ بيكون اتاخر وبيقرر انه يمشي، بس هي بتكون مش عايزاه يمشي ويسيبها اصلا، خصوصا انهم مع بعض هما الاثنين، فبيعدي الوقت وبتروح تشتري روايات، وشايف انها بتضيع مال العمل اللي بتشتغل على حاجات تافهه، وعايزين انهم يخرجوا اخر الاسبوع سوا، فبنروح لامها نامي اللي بتشوف الهديه اللي من بنتها وبتكون مبسوطه جدا بيها، بس في الحقيقه بتشوف وجودها حاليا وهي مش طايقاها اصلا، وبتكون مش عارفه ايه اللي حصل في حياتها لكل ده يعني، فبنروح مع سيونغ اللي بيروح يتحضر العمل وبيسمع الاخبار اللي حصلت، وان يحصل حاجات في الطقس والسماء والقمر، واللي بيتابع ده هو جون برضه، وعاوز ان يفوق بايريو اللي هنا بتيجي بتكون مبسوطه جدا بالطعام ده، بس في الحقيقه امها بتفضل مش طايقاها ولا عايزاها تكلمها اصلا، وجون عايز انها تحن ليها، بس هنا بتروح وتفتكر امبارح وعايزه تعرف هي فعلا خانت ولا لا، علشان هي عارفاه كويس، واكيد في ساب ورا الاستقاله والغاء الجواز، وردها في انها زهقت من العمل وعلشان كده استقالت، وامها بتكون مش عارفه تعمل ايه علشان هي جت من غير خطه ببالها، وعلشان كده بتعرفها في انها عايزه ترتاح وتاكل الطعام زي ما هي عايزه، وحرفيا جون بيدافع عنها من نامي اللي بتكون متضايقه منها جدا، وبتعرفها في انها مش هتاكلها بعد اللي سمعته ده اصلا، وفجاه اخوها دونغ جين بيجي وبيكون مبين جسمه ده بما انه عضلات بقى وكده، وفجاه سيونغ يو وجونغ بيجوا وبيطمنوا عليها، وهو بيكون بيهتم بنامي جدا وفرحانه بيه وبيقرروا ياكلوا سوا معاهم، ومش عارفه ازاي مجوعه بنتها وبتاكل الضيوف عادي كده، وبتروح تشاركها من طعامها، والسيونغ بيرفض يديها اي حاجه اصلا، في حين ان دونغ جين بيرفض ياكل من الطعام الخاص بيهم علشان يحافظ على الفورمه بتاعته بما ان البطوله قربت، وبيروح يتخانق مع بيرو كالعاده، بس نام بتوقفهم وبتروح تمشي على طول وهي حزينه، فبيكونوا عارفين اللي بيحصل لنامي لما بتتضايق، وانها بتروح تعزف على القبو ده وتخرج غضبها اساسا، ودونغ شايف انها كويسه في العزف وبيفضل يرقص على اللي بتعمله ده اصلا لغايه ما بتخلص لما بتتعب، فجونغ بتكون عايز تعرف الحقيقه حوالين استقالتها وفشل جوازها، بس هي بتكون رافضه تعرف اي حد الحقيقه اصلا، خصوصا ان بيريو كانت عاوزه تكون كامله على طول، وشايف انها مهووسه بالنجاح، واللي بيسمع ده هو سيونغ، وجونغ بتفكرها بنفسها زمان وبيخلي جونغ تمشي عشان العمل بدل ما تفضل عايزه تعرف منها كده، فسيونغ عايز في انها تفوق وتبطل تكسر وتهتم بحياتها، وعايزاه يجي جنبها كده بما انها بتنام على الارض، وبتروح تمسك فيه علشان هو اتخلى عنها امبارح ويسلمها لامها عشان تضربها وتفضل تخنق فيه اصلا، وفي وسط ما بتكون بتعمل ده نامي بتيجي وبتلحقه على طول، ومش عارفه هي مجنونه كده ليه، وعاوز انه يمشي عشان تعب واتاخر على العمل كمان، وعايزه انها تروح توزع الكعك على الشارع كله بمناسبه افتتاح مكتبه الجديد ده، فبنروح ليون ولي اللي بيكون متضايق منها، خصوصا انها بتهتم بالصور اللي صورتها ليه بما انها شايفه في النواسين بقى وكده، ومن هنا بيوصل مع بايريو وبتتعرف بيون اللي بيعرف انها صديقه طفولته ومبسوط في انه قابلها وبيدعيها على حفل الافتتاح اللي هيتعمل، بس اللي بتيجي وبتكون عايز تعرف منها تاريخ سيونغ الطويل، واللي بتبدا تقول وتحكي لها كل حاجه كانت بتحصل، وانه كان عايش في فرنسا بس في اليوم اللي اتقابلت معاه فيه كان يوم مختلف جدا وانسجموا سوا، وانه كان خايف ومرتبك ومش بيعرف يتكلم الكوريه اصلا، وعلشان كاسو سابته معاهم على طول وكانت بتهتم بيه على طول وبتروح تلعب معاه وبتمثل وبتفرحه وبتهتم بيه بكل حاجه سواء نظافته او حتى طعامه، بل كانت بتلعبه مع الاطفال التانيين علشان يتكيف معاهم اكتر، وكانت بتساعده في الدراسه اكنها هي اللي ربته اصلا، بس بيجو بيسكتها علشان كل ده حاجات كذب ومش عايز حد يصدقها خالص، رغم انهم شايفين في ان قصتها كويسه ومنطقيه، فبيعرفها في انها اول بنت مجنونه قابلها في حياته، ووقت ما اتعرف عليها وهي مبهدله قوي، وانه عرف من اول يوم اتقابلوا فيه انها عدائيه وقرفان منها جدا، وكانت بتجبره على اللعب معاها بالعافيه، وانها جت ودخلت حياته وكانت معاه في كل مكان حرفيا، وبتخليه ياكل الحاجات اللي هي مش بتحبها وبتخليه يروح يلعب معاها
بتخليه هو اللي يجري وراهم على طول في اللعب، وبدات تسرق منه المال كمان عشان تجيب لها ايس كريم وشوكولاته، وبتبدا تقول حاجات وبيفضحوا بعض حرفيا. ويون وليه شايفين في انهم مقربين من بعض من زمان، وبتفكر في انها مش هتكون كده مع اولادها اصلا. وفجاه بيجوا في ام ميونغ بيتصدم. فعلا نامي بتسمع ان الحي بيتكلم على فسخ خطوبه بنتها، وبيفضلوا يعملوا ده جدا، وبتروح تسكتهم على طول بدل ما تعجنهم اصلا. وبتوصل عند دوية متضايقه جدا، وعلشان كده بتروح بتستغرب ان ليه الناس بتتكلم عليها، وبتعرف انها ما كانش لازم تضرب بنتها قدام الكل كده. وبتلاقي في ان سيو انسوك بتكون متضايقه جدا. فبنروح لباي سيك ريو وهي قاعده مش لاقيه تعمل حاجه، فبيجي لها فكره تجهيز الطعام ده من النبات، وانها تخترع وجبه جديده. واللي بتشوف ده يا جونغ، وبتحييها كتير، وبتقرر تتصل على سيونغ هيو وعاوزاه يجي عشان يتعشى معاهم، بس بيكون مش هيجي، وبيقرروا ياكلوا ويشربوا سوا. فهنا نامي بتكون بتشرب وبتتكلم مع جون، ومش عايزه تشوف وش باي خالص بسبب اللي هي عملته، وشايفه في انها كانت بتخبي حاجه، وعاوزه نتكلم معاه ويعرف، وبتتخانق معاه علشان عاوزه تسيبها لوحدها شويه، وشايفاه مش مبالي، وبتجنب المشاكل خالص وبتمشي. وبيكون مش عاوز يسال ليكون عيله خطيبها استقلوا بيهم كده. فبنجري سيونغ هيو اللي بيجي ليهم، وبايريو بتكون مش طايقاه خالص ولسه بتتخانق معاه كعادتها، بس غونغ بتقرر تمشي وتجيب لهم مشروبات عشان يشربوا. وبتبدا ريو تتكلم معاه عن اللي عمله وعلى اللي في مكتبه، وبيروح يون يتكلم معاه، وبيعرفوا ان مشروع الصف اتاجل عشان ارتفاع التكاليف، ومفيش قدامهم حل لمقاضتهم حتى عشان الاقتصاد واقع حاليا، وتطمن ان كل حاجه كويسه. فبيسالها في انها لغايه امتى هتخبي عشان الكل عاوز يعرف اللي حصل، ومستغربه في انه مش بيسال كده. فبيعرفها في انه مش حاسس بفضول تجاه اللي حصل، وبيحاول يتجاهل ده اصلا، وعايزه تقول لامها بسرعه بدل ما تحزن اكتر. فبتقرب منه وبتفكر في انه ميه اللي طلبت منه يعمل ده، وبتروح تخنق فيه وبتضربه اصلا. فبيعدي اليوم مع نامي اللي بتفكر في انها ترن على خطيب بنتها وتعرف السبب، وبالفعل بترن عليه وبيكون مش بيرد. وفجاه بتخبيه لما بتلاقي سيوكريو قدامها واللي بتفضل تتكلم معاها، تعرف انها تروح الحفله كمان، وبتروح تشوف ان ما اتصلت بيه اصلا ومش عايزاه تتصل بيه من تاني، وبتمسح رقمه عشان علاقتهم خلصت خلاص. فاني يوم بيتكلم مع سيونغ عن التصميم وعاوزين يعينوا محامي علشان يجيب حقهم من الالغاء ده، ويوم بيكون خايف جدا اصلا. وفجاه بيشوف ان صاحب كان غير بيجري وبيروح يساعد الست دي من الطريق، وعلشان كده سيونغ بيروح يساعد معاه رغم انه مستغرب منه اساسا. وبيشوفوا ان الست الكبيره دي بتشتغل كتير وبتاخد مال قليل جدا، وعايزين انهم يساعدوها بده، وبيعملوا ده بالفعل. فبيوصلوا وبيمشوا ومستغربين في انها بتعمل ده لوحدها، وهم عملوها هما الاثنين وتعبوا اصلا، وفي الاخر بتاخد مال قليل. فبنروح لسيوكريو وهي ماشيه وبتفتكر كلام الكل عنها وقت ما كانت في امريكا، فانها مدمنه على العمل ومش بتتساهل مع اي حد. وبيكون خطيبها هيون ده بيتجاهلها على طول وقت تعبها النفسي، وبتروح الحفله وبتلاقي في ان يون خطيبها بيخونها اصلا، ووقتها بتتصدم كتير. ورجعت لما شافت ده وبتكون سرحانه للدرجه اللي بتنسى نفسها في الباص وبتفضل راكبه فيه اساسا. فهنا سيونغ ويون بيتقابلوا مع كانغ وعاوز يعرف ليه خدوا خطوه التوسع بسرعه كده. فبيبدا سيونغ يعرفه في ان الشركه كبيره بس هو عاوز يتوسع لنفسه عشان يكون شغال بنفسه ومش عاوز يفوت حاجه ويرجع يندم. فبنروح لام سيم اللي جوزها كانغ بيجي وبتلومها لانه ما جاش حفله تكريم ابنه وعايزه تروح مامتها الجايه ومش بيكون على وفاق اصلا. فبنروح لبيريو اللي بتروح تجيب شجره الرمان لسيونغ وهو طالع من بيتها وعايزاه يحتفظ بيها، وبتعرفه انها مش هتيجي الحفله بكره وبتمشي على طول. فبيعدي اليوم مع تحضير نامي لملابس كويسه اللي هتروح بيها الحفله، وتفضل تخلي ريو تساعدها اصلا، وبتشوف انها مش بتستخدم المكياج اللي كانت بتبعته لها من امريكا وبتمشي على طول. فبنروح لوصول الكل للمكتب الجديد الخاص بسيونغ وبيعرفهم بيون، وبيروحوا واصحاب امه كلهم بيحضروا اصلا، وانسوك بتاكل وريا بتشكر الكل على انهم حضروا، وبيتكلموا على فسخ خطوبه ريو وعايزه تعرف اللي حصل، وبيفضلوا يضايقوه على طول. بس سيو بتلاحظ ده وبتضيع الكلام على طول. فهنا بايريو سيوك بتكون بتحضر ونامي بتشوف ان الكل بيتكلم عليها في انها فقيره واكيد خطيب بنتها سابهم بسبب كده وبتزعل جدا. فبتدخل وبتشوف انها غريبه ومرتبكه اكنها عملت غلط، ونامي بتشوفها وعايزه انها تمشي قبل ما حد يشوفها. ومن هنا الكل بييجوا بيرحبوا بايريو وشايفين في انها جميله، وامها بتقول عنها كل حاجه وبتفضل تحكي كتير وبتكون بتستعر منها اصلا. وسيونغ بيلاحظ ده فبتروح وبتكون عايزاها ترجع لامريكا بالعافيه، وبتتخانق معاها وبتطردها اصلا علشان هي السبب ومش عارفه بتتعامل معاها اكنها عملت جريمه كده ليه، ومش عايزه انها تكون فقيره زيها وتعيش حياه افضل. ومن هنا بتعرفها في انها كانت بتعاني وازاي مش عارفه تقف في صفها ومش عايزاها ترتاح شويه، بس نامي بتواجهها في انها عملت كل حاجه بنفسها وهي فخرها، وباي مش عارفه اللي قبلها وهي كويسه بس عشان من حقها ترتاح، وبتطلع تمشي على طول وسط وجود من سيونغ اللي بيروح وراها، وبتحاول تخبي اللي حصل وتلعب وبتتكلم معاه وبيفكرها باللي كانت بتقوله هما صغيرين. وفجاه سام
بتمطر وهي بتفضل قاعده وبيشتري مظله واحده بس وبيتحموا فيها، وعلشان كده بتضحك علشان افتكرت وقت ما كان بيبكي وهو صغير، وبتكون بتفتكر كل حاجه وهم صغيرين وبتضحك اكتر، وعلشان كده عايزه بلاش تخبي وتضحك، ومن هنا بتقرر تبكي وتطلع اللي جواها احسن. في حين ان نامي بتكون حزينه على اللي عملته وبتشوف هديتها وبتبكي على معاملتها دي، فريو بتخلص بكا وعايزاه ينسى اللي سمعه، وشايفه انها وامها بيكرهوا بعض، وبيتكلم على السما لغايه ما بيشوف شهاب وبيتمنى امنيه ومش عاوز شركته تنهار عشان هو جازف ومش عارف يلاقي مصاريف من الاشخاص اللي عليه، وبتكون عايزه تساعده بس الاول هيروحوا ياكلوا وبيمشوا وهم مبسوطين. فبيعدي اليوم وباي بتمشي بدري وما بتستغرب، وبترجع البيت بتلاقي في ان اوضتها رجعت تاني كويسه، وبتستغرب في ان امها بقت كويسه كده، وده بفضل سين غيو، وبيكون اتفقوا سوا وهو اللي صمم الاوضه بنفسه وخلاها كويسه كده، وبتتبسط وبتروح تاكل وهي مبسوطه بامها وبالطعام كمان، ودونغ بيجي عشان ياكل كمان معاهم، فبتروح عشان تنام بس مش بتعرف، فبتلاقي النجوم على اوضتها وبتتصدم ان سونغ لسه فاكر ده، وبتقرر تراسله وشايفه انه اشتغل بشكل كويس واعاد الماضي اللي كانت بتحبه اصلا، وبيبصوا لبعض وبيكونوا قصاد بعض على طول وانه رجع عشان يعيش هنا من تاني، وبيفتكروا وقت ما وقعوا فوق بعض من زمان ويركزوا ببعض هما الاثنين ومستغربين جدا. في عام 2007 مع المسابقه الدوليه للسباحه مع سونغ يو وهو مشارك فيها، وامه وابوه مش هيعرفوا ييجوا اصلا، والمدرب عاوزه يركز فيه علشان ينضم للمنتخب لو فاز فيه، وبالفعل بيروحوا كان لسه في الثانوي، وبيلاقي في ان بايريو معاه بتشجعه ومش عارف ايه اللي جابها لهنا اصلا، وبالفعل بيروح بيستعد للمسابقه وهي بتفضل تصرخ وبتحييه عشان يفوز، وبيفضل يعمل ده وفجاه هو بيفوق من النوم على صراخها اصلا، وبيروح يزعق فيها علشان ازاي سهرانه وسط ما كل الناس نايمين كده، وبتفضل تتريق عليه علشان هو ازاي صاحي من ده، وبيعرفها عن الفيلم والاحداث اللي بتحصل، وبيروح يسيبها تزعق وبيكتم ودنه وبينام على طول. فبنرجع للمسابقه وقت وصوله في المركز الاول وبيفرح بشكل كبير وهي بتكون مبسوطه جدا بيه وبيفرحوا، فبيعدي الوقت معاه وبيتمرن بشكل كبير، وبيروح يشوف انها نامت لما النهار طلع، وبيروح وامه عاوزاه يفطر معاهم، بس فجاه ابو كيونغ بيجي وبيقعدوا ياكلوا سوا، وسيو بتفكرهم باللي كان بيحصل وقت ما كان في فرنسا وعاوزه تتدخل، وبتكلم مع كيونغ وبتحس في ان في حاجه غريبه، وبتكون بتاكل وهي مرتبكه كتير، خصوصا انهم مش بياكلوا كتير مع بعض اصلا، وبيسالها عن الناس تسافر امتى علشان مش بتحب تفضل في كوريا فتره كبيره، وبيصدمها وبيقرر يروح العمل على طول، فبيروح المكتب وبيحتفلوا بيه بيخاف على طول، وللي بتكون بتعمل كده وبان انه خاف جدا اصلا، ويوم بيعرفوا في انهم نجحوا علشان جالهم عرض كبير من مجمع سكني وانهم هم اللي يشرفوا عليه، وشايف ان حياته تكون احسن، وبيقرر يهتم بالنبات اللي جاي من بايريو، وبيروح يشوف العرض ده وبيفكر فيه. فبنروح لبايريو اللي بتفوق وبتلاقي ما بتهتم بيها ومش عارفه هي بقت حنينه او كده ليه، في حين انهم بيكونوا في المطعم وجاي لهم طلبات طعام كتير، وبيكون ده للتصوير اصلا وعايزه تسالهم عن اللي هيحصل، وجيون بيتفاجئ لما نامينا قررت انها تسيب بايريو تعمل اللي هي عايزاه، وانها عملت كده عشان تتقرب منها وبتعمل معاها اسلوب محدد اساسا، وان بايريو مش هتحب ده علشان البطاله مش للكل وهي لا تحس بالملل، وبتكون مستنيه ده اصلا، وبيكون جيون بياكل. فبنروح لبايريو اللي بتروح تستعد تكتب على اللاب وبتدخل على جدول اعمالها اللي عاملاه واللي بتروح عشان تنفذه، وبتكون بتعمل كل حاجه هي عايزاها اصلا، وبتكون كسلانه كتير، وبتقرر ترن على سيون جوه في العمل، وبيكون مش عاوز يكلمها اصلا عشان هو مشغول، وبتعرض عليه انهم يخرجوا سوا بس بيرفض في النهايه، وبتشوف ان ما عندوش قلب، وبتقرر ترن على جونغ وبتقابلها علشان يقرأوا سوا، وبيفكروا يعملوا ايه، وبيفكروا في الروايات اللي بتتكلم عن الحب الكبير، بس جونغ بتروح تجيب روايات عن العنف، ومن هنا سيون غيوب يجي، ولما بتشوفه بتستغرب ان جو سمع كلامها اصلا، وبتروح تتجادل معاه كعادتها وهي مركزه فيه جدا، فبيخلصوا وعايزه تشوف هيعملوا ايه معاها، بس كل واحد بيكون مشغول في حياته والعمل بتاعه، وعلشان كده جونغ بتعرض عليهم انهم يخرجوا سوا، وبيقرروا انهم يسيبوها بما انهم مشغولين في العمل ويروحوا بدري، وبيمشوا هما الاثنين على طول، وبتقرر تمشي لوحدها. فبيعدي اليوم مع مقابله سيو نامي وانسوكو دو اللي بيتجمعوا على طول، وده عند دو اصلا وعايزين يغيروا اسم مجموعتهم، وبيفضلوا يفكروا في اسم محسوس اكتر خاصه بالاسماء النباتات كويسه، وبيفضلوا يتجادلوا كعادتهم اصلا، وبيقرروا يختاروا اللافندر هو اسم المجموعه. فبيريو بتكون بتوري جون اسم مجموعه جديده وبتريقوا عليها، ولما بتعرف انها بتعمل تعامل تصوير بتقرر تساعدها، بس نامي بترفض، وفجاه الست دي بتيجي واللي بيكون اسمها يو، ودي كانت معلمتها من ايام الثانوي، وبيرحبوا ببعض على طول وبتطلب طعام كتير، وعلشان كايبيريو بتقرر توصلها، وبالفعل بتمشي معاها وبتتكلم عن ان المدرسه لسه زي ما هي، وبتشوف انها شغاله في امريكا ورجعت زياره فجاه اصلا، وانها كانت متفوقه على طول، بتلاقي سيونغ اللي بيكون هيقدم في مسابقه عاملاها المدرسه، وبيقعدوا يتكلموا سوا ويو عايزاهم يكونوا فاضيين اصلا، وانها تروح تعمل
بتعمل محاضره للطلاب بما انها متفوقه كتير وبتخليها مستغربه، بس بتقرر انها تعمل ده اصلا. بس انا بتاخدها وبتعرفها للطلاب وبتقرر انها تكون معاهم وبيسالوها على اللي عايزينها، وانها كانت مش من عيله غنيه وانها تشتغل مديره انتاج، وان ما كانش ده طموحها اصلا وقت ما كانت في الثانوي، وكان طموحها حاجه تانية خالص وبتفكر فيه. فبنروح لسين غيو اللي بيروح يشوف حمام السباحه وبيفكر فيه وحزين اصلا، بس بيطلع بيلاقي ان بايريو بتتجاهله وبيكون بيتعامل معاها بشكل غريب، بس بيقرر انهم يروحوا ويجيبوا الهديه اللي كانت بينهم ودفنوها في المكان ده، وبيعملوا ده علشان يبقى لها 10 سنين ومش لاقيين اي حاجه في المكان وعايزه تحفر اكتر، بس بتقول انها اتظاهرت انها بتشتغل في شركه غريب في امريكا وادت محاضره وبتكون حزينه ومش عايزه تكمل وانه بيدور عليها لوحده، وبيقرر يدور عليها والحاف انها بتكون موجوده اصلا وما شافهاش. فبتوصل وبتلاقي ان امها شغاله علشان في طعام كتير مطلوب منها وبترفض انها تساعدها خالص علشان ده عملها هي اصلا، وبتزعق في دونغ علشان هو مش بيساعد امه نامي خالص، وبيكون راح يشتغل وظيفه جزئيه علشان بيتمرن للمسابقه برضه. فبيعدي الوقت مع بايريو اللي قاعده وهي حزينه ومش عارفه هي تفضل كده لغايه امتى اصلا. فبنروح ليون اللي بيشوف تصميم خاص بحمام السباحه وسين غيو شغال عليه وبيقول انه كان عاوز يصممه بشكل كويس، وبيقترح عليه التصميم الجديد علشان يشوفه بما انه كل يتكلم عليهم. ومن هنا كان غدان بيكون بيشوف اللي حصل في مسابقه السباحه عام 2007، وهوان غمدورته بتيجي وبتلومه علشان بيتصرف بشكل غريب في كتاباته، وكانت مفكره في انه عبيط لما اتضم للشركه اول مره، بس شايفه في انه بقى بيتم بالعمل وبيمشي على طول. فبنروح لوصول الاسعافات واللي متمثله في جونغ علشان الطفل ده فقد الوعي على طول، وعلشان كده بيروح عشان يودوه للمشفى، بس الطريق بيكون مقفول اصلا ومش عارفين يمشوا خالص. وفجاه بيلاقوا ان في شخص راح وساعدهم على طول وبتتصدم منه وبتبص عليه وهو ماشي وعلى الاسم اللي مكتوب على التيشيرت بتاعه واللي بيكون هو كان غدان فبنروح لاجتماع سين غيو يون مع المستثمرين الجداد واللي بيخططوا اللي يعملوه، وبيكون بيهتم بالاشخاص الكبار وبيفضل يحرك فيهم، ويوم بيصلح لي كلامه اصلا، بس انا بيجيب له اشهر التصميم اللي عايزين يعملوا زيها وانه مش بيثق فيهم خالص وبيكون رافض علشان دي سرقه فكريه اصلا، وبيحاول يقنعوه في ان ده طبيعي. فبيمشي وبيكون رافض يقبل بالعرض ده خالص، ويوم بيحاول يقنعه اصلا علشان كل اللي عايزينه المال، وان لو فضل بالعقليه دي يبقى مش هيبيع اي تصميم خالص علشان اللي بيهم الناس والمال حاليا، ولو عايزين يعملوا مكتب وموظفين لازم يكون معهم مال، وبيفضل يزعق فيه علشان هو لازم يكون عمل اكتر، وده بيزعل سينغيو كتير وبيمشي على طول. فجونغ بتوصل مع يون وسيون وبيحيوا بعض على طول ومبسوطه بالشخص اللي ساعدهم فجاه، وبتكون معجبه بيه جدا وبيتكلموا على الابطال اللي بيساعدوا الناس على طول، وفجاه بيجي لها طعم كهديه وبيشكروا على عملته معاه، وهي لسه ما تعرفش في ده من كانغا اصلا. فبنروح لبايريو اللي بتتقابل مع الست دي وبتكون بتتقابل عشان العمل معاها، وانها استقالت عشان ترجع لكوريا من تاني وفضلت هناك 10 سنين، وبتكون بايريو مرتبكه كتير من الكلام اللي بتقوله في المقابله. وفجاه سيونغ بيشوفها وهي بتتقابل وبيقرر يروح ليها لما بتخلص، بس تفضل مش طايقاه رغم انهم مش في نفس الحي، بس هو بيروح وراها وبتروح تتكلم عن المقابله اللي بتكون مش عارفه تقبل ولا لا علشان هو نفس عملها اللي فات، ومش عارف هي حابه ده ولا لا علشان لازم تفوق وتحط هدف قدامها وتلاقي حلمها الحقيقي، وعلشان كده بتقول ان مفيش حلم في العالم ده وانها لازم تتكيف على اللي بيحصل. وبيقول انه كان زيها بس كان شايف انها مختلفه وبيحزن منها وبيمشي على طول، وبيروح يفتكر وقت ما كان راح للمسابقه وقررت تكون معاه وانها بتشجعه على النجاح في المسابقه وبتحييه على طول، وده بيفرحه اصلا. بس هو ماشي عمل حادث وقتها بايريو عرفت ده والكل حزن عليه سواء هي او اهله، وعرف انه مش هيقدر يتابع السباحه من تاني بسبب الحادث ده وبيبكي كتير علشان ده كان حلمه اصلا، وهي بتفتكر كلامه وبتكون حزينه وبترفض تبعت له حتى. فبيعدي اليوم مع سيونغ وهو في العمل وبيكون لسه متخانق مع يون واللي بتروح تقنعه في ان ده مش سرقه بس لازم يشوف عملهم احسن لغايه ما يبقوا شركه مستقله احسن، وده بيفكره بكلام بايريو اصلا وبيفكر فيها. فبيروح ليون وهو مرتبك وبيقرر يصالحه وبيصالحوا بعض هما الاثنين وبيهزروا سوا. فبنروح لبايريو وهي في المدرسه وبتفتكر ان كان حلمها وقت المدرسه انها تكون متفوقه وتفرح امها وبتفضل حزينه. فبنروح لجونغ اللي بتفوق وبتروح تاكل مع دو وبتعرفها في ان البيت اتباع واللي اشتراه هو كانغ، في حين ان يو بتتفزع من بايريو علشان هي بالليل وبتدور في ذكرياتها مع سيونغ وبتعرفوا انها استقالت، ومن هنا يو بتصبرها علشان هي كانت كويسه على طول وواثقه انها تلاقي طريقها. فبتروح لسيونغ اللي بيكون في حمام السباحه وبيقرا رسالتها اللي من زمان واللي بيجروا ورا بعض وبيفضل يقرا فيها اصلا لغايه ما بينط في المياه عشان ما تاخدهاش منه، وبيفكرها وقت ما الاصابه وعايزاه يفوق بس بيكون مش طايقاه، وبتكون معاه في كل مكان وبتهون عليه وبتروح له في كل مكان حرفيا وشايف انها مجنونه، وبيفضلوا يشتموا بعض هما الاثنين وخصوصا
اصلا هي بتكون بتشتم فيه كتير وبتخانق اكتر وبتهدده لو قفل بابه هتكسره على دماغه، وبيفرح منها علشان هي كانت مجنونه كتير وقتها، وعلشان كده بتقرر تروح وتنط في المياه رغم انها مش بتعرف تعوم، وبيروح ينقذها بدل ما تغرق علشان هي خايفه كتير وبتغرقه هو، فبيعدي الوقت وبيعلمها ازاي تعوم، وبتتكلم عن انها استقالت عشان اعصابها تعبت وعايز كل واحد يعمل اللي يحبه، ولما بتقول انها ما كانتش هترجع حتى قبل خطوبتها وبتيجي تغرق بيمسكها وبيفتكروا زمان وقت ما كتبت لها رسالته واللي هيسيبوها للزمن، وهو كمان بيكتب رسالته بيقول ان هو معجب بيها من زمان اصلا وكان ناوي يقول لها بس مش عارف يقول ده ازاي دلوقتي، وبيكون بيركز فيها وبيحبها اصلا، وفجأة بتعطس في وشه وبيتخانقوا سوا، فبيعدي الوقت وبيكون معاه ملابس ليهم في اي وقت بيروح فيه اصلا وشايفه انها قصيره جدا، وبتفضل تقول انها كانت اطول منه من زمان، وبيتخانقوا سوا ومش عايز انها تضربه خالص، فبتروح تحتفل بفتح الذكريات اللي كانت بينهم اصلا، وبتقرر تعمل ده وتفتحها بس مش بتلاقي غير رسالتين بس، ومش عارفه فين الرساله الثالثه، خصوصا ان رساله جونغ مش موجوده، فبتقرر تقرا الرساله خاصه بيها اصلا، وبيكون مش عايزه تشوف رسالته، وبتفكر في انه كان بيشتمها فيها وبتجري وراه على طول وهي متضايقه، وبيفضل يهرب منها وبيجري ومش بتقدر تجيبه وعايزه تعرف ايه اللي كاتبه في الرساله، فبيروح وبيشوف الرساله بتاعته وبيفتكر وقت ما كان كاتب فيها انه يبقى في خلال السنين دي هيعترف بحبه لبيريو وكان بيحبها من زمان اصلا، ومش عارف يعمل ده دلوقتي ازاي، وشايف انه كان عبيط وقتها ومش عارف يبرر لها اللي حصل ازاي، وبيفضل يقول لها اللي عايزه وكل التبرير ده، وشايف انه كان صغير ومجنون وانه ممكن يكون لسه معجب بيها من زمان ومش عارف يتصرف ازاي، فهنا هي بتشوف رسالتها وعايزه تعرف كان طموحها ايه اللي كان كاتباه وبتمشي، فبيعدي اليوم مع نامي اللي بتحضر الزور دي وعايزه تقعد في راحه نفسيه، وجون بيستغرب بس بيعرفها انه عايز مال علشان يروح عايز صاحبه، وبتكون معارضه انه ياخد مال اصلا عشان ده يكون كتير عليهم، وده بيضايقه وبيمشي من غير ما يفطر حتى، فبنروح لكيونغ اللي بيوصل ومش بيلاقي اي طعام في البيت، وبيتقابل مع سيو اللي بتكون بتستعد عشان اجازتها تخلص خلاص وهترجع تسافر من تاني، وبتكون مفكره في ان محدش طايقها اصلا، فبيريو بتخبط في سيونغ وهي ماشيه وبتكون رايحه للمكتبه وبتروح وراه علشان لو عاوز يعرف السبب، واللي بتقرر تدور على البحث الاكاديمي الخاص بيها، وبتكون بتحاول تتكلم على طول وبتتقرب منه اصلا، فبتروح مع المكتب ومش عايزه تكون معاه بس بتفضل تشوف كل حاجه موجوده، وفجاه يوم بيجي وبيكون فرحان علشان شركه غريب اتواصلت معاهم وهيعملوا مكتب في سول هنا، وده بيصدم بايريو طبعا، ويوم بيفضل فرحان بالتعاون اللي هيحصل بينهم وعايزينهم يكونوا موجودين اصلا، وسونغ بيشوف التغيير اللي حصل لبايريو لما بتسمع اسم غريب، فبيروح يوروا العمل اللي بينهم، واللي بتبدا بايريو تعرفهم الكلام اللي بعت ليهم وبتقول كل حاجه وعن اللي بعت البريد، ويوم بيعرض عليها في انها تتعين معاهم براتب جزئي وعايزه تكون معاهم عشان تساعدهم في الخطوه دي اساسا، بس بيفضل سيونغ عاوز يبعدها عن ده، ويوم مصر لغايه ما بتوافق انها تساعدهم في الخطوه دي اصلا، وبتفرح يون، فبتروح تشوف ان ليه متابعاهم هما سوا وبتلاقي ان ممكن يحصل بينهم حاجه، وبتكون متضايقه علشان هي بتكراش على سيونغ اصلا، فبيروح يتكلم معاها في انها ازاي تتعامل مع غريب من تاني وانها ساعدته مخصوص، ولما الوقت بيعدي بيقرر يشتغل اكتر، وعشان كده بتزعق فيه علشان همومه لحياته وطعامه وبتتضايق عليه، وبتروح توريه الكتب اللي معاها وشايف انه مش بيهتم بكل الحاجات دي، وبيقرر انه يشتغل اكتر طالما ده العمل اللي عايزه، فبنروح لسيو اللي بتكون ماشيه وقابلت الراجل ده وبتتكلم معاه عن السفريه الجايه وانه اخد وظيفه الوزير بدلها، وعايزاه يبعتها سفاره قريبه ومش عايزاه يبعتها لمناطق فيها نزاعات، وعلشان كده بيقرر يهديها من العصبيه دي، وبيكون شايف ان دورها بقى بيقل مع كبر عمرها، وفجاه بتشوف نامي وبتقرر تروح تركب معاها عشان توصلها، وبترضى لها في انهم يتعشوا سوا وتعمل لها طعام المفضل، وبيفكروا في انهم يجيبوا اجوازهم اللي بيتقابلوا سوا، وبيقرر انه يروح لمطعم جون اصلا وبيروح عشان ياكل معاه وبيشربوا سوا، وبالفعل بيكون مبسوط بيه بما انه افضل دكتور في الطب ومقربين من بعض كده، وبيطمن على حالته وانه شغال في المطعم مع نامي باجر قليل، وبيحسدوا على زواجه اللي لسه مش عارف انه في خلاف مع سيو اصلا، وحرفيا كل واحد بيكون مش مرتاح في عيشته دي، وبيتكلم على الحاجات اللي بيشتريها للبيت واللي كونغ مش بيعمل ده اصلا، وبيشربوا سوا، فبنروح لجونغ اللي بتكون في المتجر وبتتقابل مع كانغ وبتعرفوا ببعض على طول، وبيكون مبسوطين بالمقابله سوا وماسكين نفس الكنز دي وبيتخانقوا على مين اللي ياخدها، وكل واحد بيكون شايف انه الاحق بيها، وفجاه بايريو وسونغ بييجوا وبيستغربوا منهم اساسا، فكانغ بيعرفوا في انه انتقل عشان يعيش هنا وبيستغربوا انهم عارفين بعض، وبايريو بتقرر انهم يشربوا سوا، وجونغ بتفضل متحسسه من كانغ وبتشكره على انه ساب لها
كنز خاص بيها، وبيكون عمل كده عشان سيودا في حقها، وبيكون بيشبع على بايريو اللي بتعرفوا انها عايشه بره كوريا من 10 سنين، فاكيد ما قابلهاش قبل كده، وبيعرفوا بعض في انها وسيونغ وجونغ صحاب من ايام الطفوله، وبيحسدهم علشان ما فيش حاجه من دي دلوقتي، وبيقرر يمشي بسبب العمل، فبيمشوا سوا، وجونغ بتفكر في كنغ ضنقاه جدا وعايزه تعرف ليه مشي بدري، وبايريو بتتكلم على اختفاء رسالتها، وبتعرفهم في انها شالت رسالتها وقرأت رسائلهم هما الاتنين اساسا، وبتقول انها مش فاكره رسالته، بس الحاف انه بيتلكك، وبيقرر يمشي على طول عشان يأكد شافت رسالته، وبيكون مرتبك جدا، فبيعدي اليوم مع نامي اللي بتفوق جون بالعافيه علشان يشتغل، وبيكون مش طايق المكان علشان لها جواسيس اصحابها في كل مكان بتروح فيه وبتمشي، ومش عارفه هو بقى كسول كده ليه، واما بتمشي بتشوف الزهور دي وبتفرح جدا بيها. فبنرجع لامبارح وقت ما كان سكران، وكيونغ معاه بيحاول يفوقه ويرجعه البيت من تاني، بس بيكون بيجمع الزهور دي عشان يديها لنامي، وبيقرر يجري وما يرجعش للبيت، وعلشان كده كونغ بيزعق فيه علشان يرجعه للبيت على طول، وبيجبره على ده طبعا، بس جون بيفضل يهرب منه، وكيونغ بيرجعه بالعافيه، فبيفوق وبيضحك على ان نامي بتهتم بيه بالطعام، وفجاه بتلسع من النار وبيتاذى، فانا بايريو بتكون بتحاول مع البنت اللي من امريكا وبتتفق معاها اللي يعملوه، ويوم بيكون فخور بيها وبالعمل معاها، بس سونغ مش عاوز يمجد فيها قوي كده، وبيكون قربوا من بعض هما الاثنين، وبتشوفوا ان اليوم متابعين كتير على مواقع التواصل الاجتماعي وخصوصا الانستا، والسونغ بيبان انه غيران من علاقتهم دي اصلا، ولما بيجي يسالها انها ليه سابت الشركه بتتاثر، وفجاه بيجيله فم من كانغ وبيديله للسونغ على طول، وبايريو شايفه في ان العمل غريب، فهنا بنروح لكانغ ضنقاه اللي بيروح يساعد دوم الحاجات التقيله دي، وبيقرر يساعدها وبيمشي معاها، في حين ان جونغ بتدور وراه، وبتلاقي انه صحفي مشهور في كوريا، وبتروح للطفله دي واللي بتؤمن بفضائيين والهدايا اللي من سانتا، وبتكون طفله عاديه وبتقرر تساعدها، بس الطفله بتكون مش طايقاها اصلا، فهنا دي بتوصل مع كانغ وبتشكره، وبيروح يتعرف بنامي كمان، وبيمشي وبتكون شايفه في انه شاب محترم، وبتعرف انه صحفي اصلا، ونامي شايفه في انه شكله مناسب لبنتها جونغ، وبتشوف انه قوي، فهنا جونغ بتروح تشوف ان الطفله دي عايزه الطعام اللي معاها، وبتفكر في انها عاوزه تخطفها بقى وكده، وعشان تطمنها بتقول انها شغاله في الطوارئ ومسعفه، فهنا بايريو بتكون عايزه ان سيونغ يروح معاه وياكلوا سوا، خصوصا انها بتروح تعرفه في انهم لازم يكونوا كويسين علشان يختاروا شركه تانية غيرهم، وسيونغ مش عايزه تعرف يوم بده، وبتبدا تشجعه علشان هو مهندس كويس ولازم يخلي باله وبلاش يتخدع منهم علشان يعرفهم كويس، ولازم يعرف يوم باللي حصل، ومش ناويه تخبي ده، وبتتضايق وبتمشي على طول، فبنروح لدون جوه في الجيم وبيتمرن، وفجاه بيشوف البنت دي واللي بيروح لها على طول وبيحاول يساعدها في اي حاجه، وده علشان هي جميله، بس جو بيجي وبيمشيها على طول، فهنا بايريو وجونغ بيروحوا ياكلوا سوا وبيعجبوا بالطعام جدا، وجونغ بتتكلم عن البنت اللي قابلتها وانها اذكى منها اصلا، وبتتكلم على الصور اللي بتعلقها الابطال الخارقين دول، وبترفض انها تخليها تتصل بسيونغ اصلا، واللي بيكون مع يون وبيوري له الاشكال والتصاميم الجديده، واللي بيكون متحمس علشان هيشتغلوا مع غريب كده وده مجهودهم وبيكون واثق فيه، ولسه ما يعرفش باللي بايريو قالته، فبيعدي اليوم وجونغ وكانغ بيتقابلوا، وبيكونوا اختاروا نفس المصاصه دي وذوقهم زي بعض، وبيفضلوا يتجادلوا كالعاده، بس صاحبه المكان بتحل المشكله وبيمشوا على طول، فبيروحوا بيشوف حاجاته اللي من زمان من ايام 2007 وقت ما صور سيونغ هيو في المسابقه، وبيكون مستغرب جدا، فسيونغ بيكون ماشي وبيفكر في بايريو وبيقرر يهتم بالشجره بتاعتها دي، وفجاه كانغ بيبعت له صورته مع بايريو من زمان، بس بيمشي مع يون وبيتقابل معاها علشان يروحوا يشوفوا مندوب من شركه غريب دي، فبيكونوا واقفين، وفجاه بايريو بتشوف الشخص اللي بيعرفها ده واللي اسمه كريس، واللي بتتصدم منه طبعا، وبتروح في المقابله وبيتكلموا على اللي عايزينه، وبيكون كريس ده مبسوط انه قابل بايريو اللي بتكون سرحانه وحزينه طبعا، وبيكون بيشكر فيها وفي عملها اصلا، وبالفعل بتفتكر وقت ما كانت معاه وبتركز في كل حاجه، وكان بيدعمها على طول علشان هي القائده بتاعتهم وشغاله بشكل احسن، والحاف انه بيكون بيحملها كل حاجه علشان هما مش بيشتغلوا، وبتسمع وبيتكلم عليها وحش وبيستغلها مع اصحابه وانها تعمل عملهم هما وهما يرتاحوا، وبتبكي بسبب الاستغلال ده، وبتكون مرتبكه جدا وبتقرر تمشي، فبتروح بتحاول تهدى، وكريس ده بيكون مش عاوز يفضل وقت طويل، ولما بيشوفها بيروح يكلمها وبيحاول يستفز فيها وبيفكرها بالماضي،
وبتعرفوا ان غريب اختاروا الشركة التانية بس هما شغالين كويس، وعلشان كده بيضايقها وبيفكرها بزمان. وبيجي يلمسها سينغيو بيروحوا بيهددوا وبيضربوا علشان هو شخص مستفز اصلا وانه يقدم فيهم شكوى، وعلشان كده بيخليها تعتذر بدل الشكوى، وعلشان كده بتروح تضربه علشان هي مش شغالة، وبتهدده بانها تفضحها في الشركة بسبب الاستغلال وبتمشي. وبترفض ان سينغ يكون معاها حتى، بس الحان بيمشي وراها وهي بتفكر ومش في وعيها خالص. فبتوصل وبيروح يهتم بيها وبتكون شايفة ان عمرهم ده مش كويس، وبتتكلم على عملها في الشركة اللي كانوا بيستغلوها، والسينغ بيدافع عنها علشان هي كانت بتستحمله طبعا، وبيقرر ياخدها المكان الامنيات على القفل ده، وبيكتب الحاجات الوحشة اللي تحصل لكريس وبيهون عليها طبعا. وبتعرفوا ان اعجابها بالمخطط بتاعه ده، وعلشان كده اشتغلت معاه. وبتعرفوا الناس تتعلم السباحة، وفجأة يوم بيرن عليها وبيعرفوا في انهم فازوا بالعرض الخاص بشركة غريب عشان مدير التصميم اعجب بعرضهم. وكريس لما بيعرف بيكون متضايق اصلا، وبيكون يسجل كل حاجة حصلت وكان بارد جدا معاه. وبيعرفوا ان على تواصل مع رئيس شركة غريب، وبيتكلموا على طول، وبيخليه محترم ويحترم نفسه من تاني، وده بيفرح سيونغ. وبيعرفوا ان كريس هيطرد والمشروع اتقبل، وده بيفرح بيريو، وبتروح تحضنه وبتصدم سيونغ اللي بيفتكر زمان، وهو بيفكر يجيب لها فون بدل القديم اللي معاها، وبيقرر يديها الميداليه دي بما انه فاز في المسابقه، وبيخليها تشيل كل حاجه. وبيروحوا وهي اللي كانت معاه واهله مجوش، وما كانش عارف يعترف بمشاعره وقتها. واليوم اللي كان هيقول ده فيه عرف انها تسافر تشتغل في امريكا، وبيحضر الحاجات اللي هتاخدها، وجاب لها كتب اللي بتحبها كمان. وعلشان كده فرحت وحضنته على طول واتأثر منها جدا، وبصوا لبعض هما الاتنين وقررت تنام في حضنه اصلا. وده نفس اللي حصل دلوقتي، وبيكون مصدوم جدا وفرحان في الماضي مع رغبة بايريو في انها تخلي سونغ يروح سكن الطلبات، وده طبعا بيخليه مستغرب كتير، وانهم يسهروا هناك وانه يروح معاها اصلا، وانها تشرب معاه، وبتفكر معاه في انها بعد ما تروح لامريكا اللي هيحصل، وبتقرر تاخده بالعافيه اصلا. فبيعدي الوقت وبيفوق ونايم، وبيلاقي ان بايريو نايم على الارض، وعشان كده بيروح يهتم بيها على طول، وبيحسس على شعرها، وبيفتكر كلامها وانه جه علشان يشوفها اصلا. وفجاه فونا بيرن وبيشوف الذكرى اللي حصلت وهي بتصحى اصلا، فبتشوف الرساله من حبيبها اللي من امريكا، وبيتصدم لما بيعرف ان حبيبها هو اسمه براين، وده مهاجر كوري، وبيكون مش عارف يتصرف معاه ازاي. فبنيجي الوقت الحالي وهم روحوا، وبتكون مش شايفه، وعشان كده بتقع عليه وبيلحقها، وبيفتكر وقت ما حضنته على طول، وبتقرر انها تعمل له الطعام بدل ما يروح المطعم عشان توري له قد ايه بتعرف تطبخ اصلا. وبالفعل بتروح تعمل ده، وبترفض انه يساعدها رغم انه عاوز ده، ولما بتكلم وحش عنها بتهدده بالسكينه على طول، وبيفضل متابعها وهي شغاله. فبيعدي الوقت وبتكون جاهزه الطعام، وبيشوف ان في خضروات كتير على غير المعتاد، وبتفضل تتجادل معاه كعادتها. بس الحاله لما بياكلوا بيعجب جدا بالطعام اصلا، ومش عارف يحط ايه في الطعام، وبيجيبوا انه حاسس كده عشان وجعانه وخلاص. وبتكون مبسوطه كتير وبتركز فيه علشان هي مستنيه رايه في الطعام. ففجاه من كتر تركيزه فيها بيشرق، ومن هنا جونغ بتيجي وبتكون معجبه بالطعام. بس هنا سيونغ بيمشي علشان يجيب مشروبات ليهم، وبيروحوا مش عارف ان ليه بايريو بتبص له كده هي وعينها الجذابه دي. فجونغ بتقفل على امها وبتتكلم مع بايريو انها عايزه تخرج معاها، وبتتكلم على ان الزواج مش الحل لكل المشاكل يعني، وان امها عايزه تشوفها وهي في الزفاف، وبتوريها صورها وهي في فستان، وده بيزعل بايريو. وجونغ لسه عايزه تعرف ايه سبب انفصالها عن حبيبها، واللي بتقول انها لسه بتحبه اصلا. وبيرتبكوا كتير وبتسكت لما سيونغ بيجي وبيشوف صورها وهي في فستان، وبيقرر يمشي على طول. فبيعدي الوقت مع انسوك وهي بتصلي في المعبد ده وبتبكي، وبتكون صحابها تلاته مستنيين وهي بتيجي وبتبكي وتعب كتير من الصلاه اصلا. والسيو تفضل تتكلم على المفروض تعمله، ونامي بتفضل تقول عن الحاجات اللي فيها، وفي الاخر كلهم بيمشوا على طول علشان يروحوا يكتبوا امنياتهم في طوب الامنيات ده، وكل واحده فيهم بتكتب اللي نفسها فيه واللي نفسها تتحقق. بس نامي بتكتب ان بايريو ترجع زي ما هي من تاني، والسيو بتكتب اللي عايزاه، وبيعملوا ده على طول. وبيشوفوا اللي كاتبينهم كلهم، وبيشوفوا ان كل امنيات لاهلهم، والسيو اللي كاتبه بالفرنساوي كمان علشان ما يعرفوش هي كتبت ايه، وبيتمنوا في ان ده يتحقق. فكينغ بيروح يمشي، والجون بيعرفوا ان الستات راحوا خرجوا، فيجي ياكل بس بيكون مستغرب علشان سيو مسيحيه اصلا، وبيستغرب وبيقرر يمشي لما الاشخاص دول بييجوا، واللي بيكونوا يوتيوبر مشهورين وناويين يقيموا الطعام ده هما بياكلوا. فبيعدي الوقت مع بايريو اللي بتهزر مع يون، وبيكون هو اتصل بيها علشان يتكلموا سوا، وبيقول انه يرضى عليها انها تشتغل في معرض شركه غريب. بس سيونغ بيرفض علشان هي اكيد عندها خطط وبلاش يشغلها اكتر من كده، وبيحاول يبعدها علشان
علشان ينسى اللي حصل، ويوم بيفهم انها مش هتشتغل معاهم وعاوز يعمل حفله توديعها اصلا بما انها كانت مؤثره معاهم. فبيروح المطعم ده عشان يحتفلوا وبيتقدم لهم الطعام، وبتكون عارفه كل حاجه عن الاسماك، والسينغ بيكون متحسس ومش عاوز يتكلم معاهم في اي حاجه اصلا، وبيسمع ان بايريو بتتكلم مع لي اللي بتقرا الروايات، واللي سينغ شايف انها ملهاش لازمه من زمان علشان لازم يركزوا على حياتهم، وبيخليهم يسكتوا على طول وبيكملوا اكل زي ما هم. فبنروح لجونغ اللي بتكون ماشيه وفجاه بتشوف كانغ بيدور على حاجه، وبتخليه يشوفه بيدور ازاي ومش عايزاه يكون كده، وبتقرر تروح تدور معاه على النبته دي، واللي بتكون كل شويه بتحاول تعرفه في انها لقيته وبيفرح جدا بيها، وبتداله في النهايه وبيفرح بيها وبيجري على طول. وجونغ شايف انه غريب حرفيا، فسينغ بيكون مش عاوز بايريو معاه في المشروع ده وعايزه تعرف وبيرفضها ليه اصلا، فبيعرفها في انها لازم تلاقي حلمها الخاص وبلاش تضيع وقت، والحل انه مش عاوز مساعدتها اصلا، وانها تبطل تفكر في حاجات تانية وتركز في حلمها. وبيجي يمشي بتوقفه علشان عايزه تعرف هي ضايقته في ايه ولا يكون ده بسبب كريس. وفجاه في بنت بتيجي وبتحضنه وبتقول انه حبيبها، وبيتصدموا اصلا من بعض. فبيعدي الوقت ويوم مش عارف هي ازاي تيجي اليوم تاني، وازاي مش بتندم لما بتشوف سيونغ خصوصا انها سابته بسبب شخص تاني. وبتكون بنت بجحة كتير وجت عشان تطلب منهم حاجه، واللي بتروح تعرض عليهم شركه اسمها فريسكو، وانها عرضت عليها الاشتراك في المشروع خاص بيهم، وكانوا عايزين يشتركوا مع مهندس معماري وهتدفع مال كتير، وعشان كده يوم بيوافق انه يشتغل معاهم اصلا وبيتخلى عنه على طول بسبب المال. فهنا اللي بتتكلم مع بايريو عن البنت دي واللي اسمها جانغ تايهي، وبايريو بتكون عارفاها بما انها حبيبته السابقه واللي كانت اكبر منه بسنه اصلا، وانفصلوا بسرعه خصوصا انها كانت غريبه كتير، والحرف انها في مره شافتها وهي بتبوس في سيونغ اصلا، وبتكون مرتبكه جدا لما بتشوفهم كده. فبيروحوا يرحبوا ببعض، وان سيونغ قال لها كتير عنها وقال انها كانت بتعيش في امريكا وعايزه اساعدها في اقناع سيونغ في انه يشتغل معاها اصلا، وعايزاه يجي المكان الخاص بيها عشان يتجمعوا وياكلوا سوا. وطبعا يون اي حاجه فيها طعام او مال بيروح فيها على طول وبيشكرها، بس بايريو بترفض تيجي اصلا علشان ده يبقى تنظيم داخلي ملهاش دخل فيه خالص وبتاثره. فبيعدي الوقت وجانغ بتراسل سيونغ انها مبسوطه انها شافته من تاني، وفجاه بيشوف جون وهو بيدخن وبيستغرب كتير علشان ما كانش بيشوفه وبيدخن اصلا، وبيروح يشربوا سوا. فبيعدي اليوم مع بايريو اللي بتفوق دونغ اصلا وعايزاه يفوق ويساعدهم على طول، وبتروح تخبط فوق وتضربه، بس فجاه بيفوق وده اللي بيكون سيونغ يو اصلا، وبيركزوا بعض هما الاثنين، ودونغ بيشوف ده وبيفكر في انهم بيعملوا حاجه مش طبيعيه، وبيروح يجري عشان يعرف باقي العيله، بس سيونغ هو رايح يلحقه صبع بيتخبط وبيتأذى على طول، وعلشان كده بيروح للمشفى لكيونغ وبيشوف ان صبعه اتمزق مسك بسيط وبيكون متأثر كتير، وبايريو شايف انه بيتدلع اصلا وبتروح تتخانق معاه على طول، وعلشان كده كيونغ بيسيبهم يتجادلوا لوحدهم شويه. فبتمشي وجون بيروح يتخانق معاها انها شايفه اصابته بسيطه كده، وبيعرف ابوه باللي حصل امبارح وانه سكر مع جون بعد ما شرب اصلا، وبيفضلوا يتكلموا على ان نمي مش في البيت، وجون بيكون فرحان كتير وعاوزه يجي وينام في اوضه دونغ معاه ويروحوا البيت ويشربوا النبيذ الغالي ده كمان، وبيوافقوا على طول، ويكون عاوزه ما يشربش معاه من تاني علشان بيكون مايبر على الاخر لما بيسكر اصلا. فبيطلعوا وجون بيمشي وبيسيبهم، وبتقرر ان هي اللي تسوق بدل العربيه بما انه مصاب، بس هو بيرفض وبياخد منها المفاتيح من تاني، وبتيجي تمشي بيوقفها وبيقرر ان يسمع كلامها في النهايه. فبنروح لمقابله جونغ مع كانغ وبيشكرها على انها ساعدته، وانه كانت طفله اصلا عشان تفرح وقال كل حاجه حصلت، وشايف انه مش بيعرف يتعامل مع الستات خالص. فبيعدي الوقت وبيروح مع وانغ مديرته وبيخليها تساعده وبيمشوا عشان يساعدوا الستات الكبيره دي في الاوراق اللي بيشيلوها دي، وبيجبرها طبعا على ده. في المقابل بايريو بتكون هي اللي سايقه، بس سينغ بيكون خايف من سواقتها كتير ومش واثق فيها، بس انا بتطمنه وبتروح تشغل اغاني شويه حلوين وعايزاه يستمتع بالرحله شويه، وبيطمن وهي بتكون فرحانه كتير طبعا. فبتوصل وبيكون مش عارف ازاي قيادتها تكون كده، وبتروح عند جانغ وبتعرفها في انه مصاب وعشان كده هي جت معاه، وبتروح تاخده بتمسكه قدام بايريو اللي بتستغرب منها كتير، وبتقرر تروح معاها لجوه بيتها، واللي بتشوف ان عندها اواني كتيره وشايفه انها لطيفه كتير ولسه شابه وطفله من جواها، وده علشان بتكون معجبه بكل حاجه موجوده. وجانغ بتروح تعرفهم بيستخدموها ازاي، وان ابوها هو اللي كان بيدير المكان ده، وبتفكر في انها ازاي تكمل المشروع بتاعه وعاوزاهم يساعدوها، بس سيونغ بيرفض، وطبعا اللي بتوافق هي بايريو، وبالفعل بيروح يشاركوا بقى العمال في الحاجات اللي بيعملوها اصلا، وبيشغلوا سيونغ يو كمان
كمان وبيخليه يطلع الفحم السخن ده كمان وبيشغلوه. وطبعا بايريو بتكون مبسوطه كتير بكل الكلام ده مع الستات الكبيره دي، في حين ان سيونغ بيكون كئيب كعادته، وعشان كده جانغ بتقرر تاخده عشان يساعدها في حاجه تحت متابعه من بايريو، وبتاخده تتكلم معاه في انها بتعيش هنا ولا انه ارتبط ببنت بعدها ولا لا، فبينكر عشان هو كان لسه بيحبها وهي كمان، والحقيقه في انها استنت الفرصه اللي هتجمعهم من تاني، بس هم حاليا متجمعين عشان العمل بس، وبتوري له الحاجات اللي جايباها من اوروبا دي. فبنروح لكلام بايريو مع الستات، بس بتخلص وبتروح الحمام وبتشوف ان سونغ بيعمل الفخار ده، وجانغ بتتقرب منه بس بتيجي تمشي بتعمل صوت وبيشوفوها وعلشان كده بتمشي، وسونغ بيزعل وجانغ بتلاحظ ده فبتقابله وعايزه ان علاقتهم تنجح، بس بيوقفها علشان بلاش تتدخل في اي حاجه كده وبيمشي. وفجاه يون ولي بيجوا وبيمشي لوحده، وجانغ بتشغل يون وباقي الموظفين غصب عنهم، فبيكون بيفكر وحزين لوحده وبيفتكر كلام بايريو انها لسه بتحب خطيبها اللي فات، وبيكون حزين كتير من ده. في المقابل جونغ بتكون رايحه للشغل عشان تسعف الطفله اللي مغمى عليها دي، واللي كانت قابلتها اصلا واللي اسمها يندو، واتصلت بيهم وكانت في البيت وحيده وبيغمى عليها، فبايريو بتروح تنقل الطعام ده لوحدها واللي بيكون تقيل عليها وبتقع وبيتكسر، وسونغ بيروح يتعصب عليها ومش عايزه تتاذى، والكل بيلاحظ خوفه عليها كده. فبنروح لكانغ وهوانغ وهما بيشوفوا الست اللي ساعدوها دي وانها بسيطه ومش عارفه ان لسه في ناس طيبين كده اصلا، وفجاه بيجيله فون وبيتصدم وبيلاقي ان يندو مشت مع المسعفين، فجونغ بتتم بيها في المشفى وبتشوف انها بنت كانغ اصلا، وبيقلق عليها وهي بتفوق كده وبيخاف عليها كتير. فبايريو بتروح تقترح الطعام اللي يعملوه في وقت المطر، وبيكونوا تعبانين من الشغل ده اصلا، وبتخلص والكل بيعجب بالطعام بتاعها بس مش عارفين سيونغ فين، وبتروح تجيب لهم طعام اكتر وبياكلوا وبيفرحوا. فكانغ بتاسف لجونغ عشان ساب بنته الوحيده في البيت، وبتكون بتلومه على ده علشان لازم يهتم بيها على طول، وبتكون يندو مش طايقاها علشان بتزعق لابوها اصلا، وبيروح معاها وبيطمن عليها علشان اتصرفت صح لما تعبت، وبيتاسفوا لبعض على اللي حصل وبيكونوا كويسين. فجانغ بتوري بايريو الندبات اللي عندها من العمل وانها فخوره بيها علشان كانت شغاله مع ابوها، وبتحكي عن قصتها واللي عايزه بايريو تعمل اللي تحبه، وبتفكر في الطعام. فجانغ بتروح لسيونغ وقاعد لوحده وبتكلمه عن علاقته انها كانت بتحبه كتير زمان، وعلشان كده انفصلت عنه لما شافت ان ده هيزيد، وهو ما كانش حابب ده اصلا، وبيفتكروا اللي حصل وانها شافته وقت ما كان بيزعق مع بايريو، ووقتها هي غارت من حبه الباين ده ليها. فبايريو بتكون مش عارفه تنام وبتروح تتمشى شويه وبتفتكر اللي سونغ عمله، وهو بيكون ماشي وبيشوفها وهي عند الاواني دي ومش عارف ايه اللي جابها هنا، ومش عارفه ليه ما تعشاش معاهم اصلا، وبيكون غسل ملابسها وحبت ده وبيحاول يشوف هي بتعمل ايه، وبيقرر يساعدها في اللي بتعمله رغم انهم بيتخانقوا سوا، وفي الاخر بتلاقي الصلصه اللي بتدور عليها وبتشوف الحلم اللي عايزه تعمله وانه مش لازم يكون فخم عشان هي عايزه تطبخ اصلا، وده بيفرحه وبيفتكر كلام جانغ ليه في انها بتشوفه مع بايريو انه شخص مختلف زي زمان وبيهتم بيها على طول، وطول ما بيبص لها بيكون فرحان من اقل حاجه، وبيقول انه كان بيهرب من مشاعر لوقت طويل جدا، بس وهو مع بايريو مش عارف يخبي اعجابه بها اصلا. مع بايريو وهي بتشوف مذكراتها وقت ما كانت صغيره اصلا وهي بتخلع سنانها تحت انظار من سيونغ اللي بيكون خايف من اللي بيحصل ده، وبيكون شايف انها بتخاطر في كل حاجه وشايفه في انها بتعمل اللي هي عايزاه اصلا، وبيفتكر كل الاوقات اللي كان بيشوفها فيها واول كل حاجه كانت فيها اصلا، وانها وقت ما هربت من البيت وقت اول مره دعت شخص يخرج معاها ورفضها، وانه عرفها من وقت طويل وكان مفكر انه عارف عنها كل حاجه، بس الحقيقه ده ما حصلش اصلا، وهي بتفضل فرحانه بذكرياتها دي بس بتمشي على طول. فبتروح لامها نامي وهي بتجهز الطعام وبتبعته لسيونغيو بتدوقه وبتشوف انه كويس جدا، وبتقول لها مكونات الطبق ده وعايزه تبطل لك وتروح تودي ليها على طول، وبتخلي جين يروح ياكل كمان، في حين ان كيونغ بيكون بياكل اي حاجه علشان ما فيش اي طعام في البيت، وسيو بترفض تاكل معاه، وفجاه بايريو بتيجي وبترحب بها على طول، وبتروح تشوف الطعام اللي بيكون بيغري سيو جدا، وبتكون بتمنع نفسها انها تاكل مع كيونغ اللي بيحب الطعام كويس ده وبتاكل العيش بس. فبتروح تدور على سيونغيو وبتشوف انه لسه زي زمان، وبتدور عشان تشوف الرساله اللي من زمان واللي بتكون هتقراها وبتلاقيها بالفعل. فهنا سيونغ بيكون في الحمام وبيفتكر كل الذكريات اللي حصلت بينه وبين بايريو، وبيكون متاثر وهي بتقرا رسالته وبتشوف ده وبتتصدم، وفجاه بيطلع بيتضايق وبيشدها منها وبيقطعها وبيقرر يرميها على طول بما انها قرأتها، وبيعرفها في انه كان بيهزر زي ما كان بيعمل على طول، وبتكون هي ارتاحت لما عرفت ده وبيخليها تمشي عشان يغير ملابسه. فهنا بتمشي وبتفكر في اللي حصل وان ليه خبى حبه لمده 10 سنين كده، وبتروح تشوف المطعم بتاعهم اللي مفيش فيه حد، وبتشوف ان المكان ده متغيرش من زمان وقت ما كانت مع ابوها، وبيعرفها ازاي تعمل الطعام اللي طعمه حلو وبيفرح
معاها كتير اصلا وبتكون مفتقده كل ده. وفجاه جون بيجي وقلقان ليكون الباب مفتوح كده وبيفكرها بكل الذكريات اللي كانت موجوده من زمان، وانه كان شغال في مطاعم في فنادق كبيره وانه اكيد كان كويس، وبتفتكر كل الحاجات اللي كانت بتحصل زمان واللي بتحزنه اصلا، وبتقترح حل انها تكون طباخه زيه، بس هو بيكون رافض ده ومش عايزه تشتغل كده. فبنروح لكان غدان اللي هو نغي بتركب معاه وبتطمن على بنته يندو بعد اللي حصل ليها، وعاوز انها تنقله في قسم خفيف شويه بما انه اشتغل كتير الاوقات اللي فاتت، وعاوز يهتم ببنته شويه، وهي بتكون متفهمه ده، بس الاطفال بيكبروا بسرعه وعايزاه يفكر تاني في مساله نقله او انه يسيب وظيفته دي اصلا. فبنروح لبايريو اللي بتشوف قناه الطبخ الخاص بيها وقت ما كانت في امريكا، خصوصا انها كانت فاتحه قناه يوتيوب بتشارك الاشخاص فيها عن الاكلات الكوريه، وبيكون وحشها ده كتير، خصوصا ان دي الحاجه اللي كانت عايز تعملها من زمان، وانها بتلاقي راحتها في الطبخ. فبيعدي الوقت وبتمشي وهي فرحانه، بس بتشوف سيونغ وفجاه جانغ بتيجي وبيرحبوا ببعض، وبتشوف ان سيونغ مش طايقاه كده، بس بيرحبوا ببعض وبتعرض دلاف انهم يشربوا سوا، بس سيونغ بيوقفها علشان عندهم شغل بينهم، وبتمشي. وبايريو مش عارفه انه ليه بيتعامل معاها كده ولا يكون معجب بيها ولا بمين، وهتنسى امر الرساله دي. فجانغ بتروح وعايزه تعرف ايه التغيير اللي حصل من سيونغ تجاه بايريو كده، خصوصا انه كان بيستخدمها علشان يخلع من بايريو، وعايزاه يستغلها وتخرج معاه علشان يشوف حقيقه مشاعره. وبتشوف انه دور على كل حاجه، بس هتدعيها انهم ياكلوا سوا، وبتدبسها في اوقات مع بايريو على طول. فبنروح لمقابله جونغ مع بايريو على انها عايزه تاخد رخصه في قياده المراكب وانها تسافر في اوقات كتيره لوحدها، وباين مستغربه من احلامها الغريبه اللي بتحلمها دي اصلا، وكل واحده فيهم شايفه الاحلام اللي عايزه تعملها، وان بايريو شايفه ان شغفها كان في الطبخ، وعشان كده جونغ بتاكد ليها انها بتحب الطبخ على طول ومن زمان، وكانت عارفه ده على طول اصلا. وفجاه بترن على سيونغ وبتكون عزام يحتفلوا النهارده بما انها تسجل في دروس الطبخ، بس بيرفض يجي بحجه العمل وبيكون متضايق على طول، ومش عارفين ايه اللي موجود في سيونغ، وجونغ عايزه تعرف لو كانت اتخانقت معاه ولا لا. فبنروح لكانغ اللي بيتقابل مع سيونغ وبيعرفوا بيته وانه بجانب بيت جونغ اصلا، وعاوز يقابل بنته يندو، واللي بتروح تطلع بترحب بيه وبيعرفها بنفسه وانه جارهم وصاحب ابوها. فبيروح يشرب معاه بس مش كحول، وبيتكلم انه مش متعود يشربه وحاسس بارتياح في المكان ده، وخصوصا ان الحي هو موجود فيه، وعاوز يعرف وليه قرر يشرب الكحول في اليوم ده علشان هو كان عارف اللي عايزه وناوي يسمع له كل اللي هيقوله. فسيونغ بيعرفه في انه كان معجب ببنت من وقت طويل، بس بقى مرتبك لما اختفت ورجعت من تاني قدامه، خصوصا انه مش كويس علشان هي بتمر بوقت صعب بعد ما كانت معجبه بواحد تاني، وكان هيتجوزه بس بقت عزباء حاليا، ومش قادر يقول لمشاعره دي ليها علشان شايف ان ده مش وقت مناسب اصلا، ومش عارف يفتحها ازاي على الرغم انهم مع بعض من زمان، ومش عاوز يكرر الماضي ده. والحقيقه ان جونغ بتكون سامعاهم اصلا، وبتفتكر وقت ما شافت الرساله بتاعتهم وقرأت رسالته، وانه كان معجب ببايريو من زمان، وانها كانت متوقعه ده اصلا، وشايفه انه لسه عبيط زي ما هو ومش عارف يتغير، وده اللي كان بيحس انه سمع صوت، بس بيكملوا كلام، وكان غبي ينصحه علشان من زمان كان عارف سباح كان على طول بيتاخر في البدايه، بس بيعوضها بعمله كويس في مسابقه، وعشان كده كان بيفوز، وبينصحه انه يكون زيه، وبيفكره بنفسه زمان اصلا. فبيعدي اليوم مع نميل اللي بتفوق جيون، وبيكون مش عاوز يقوم على طول اصلا علشان هو لازم يشتغل على طول، وبتفكره بالماضي، وبتكون بتلومه علشان هو على طول بيسهر وبيصرف المال، وبيكون مش طايقها خالص وبيمشي، وبتشوف ان الرصيد الخاص بيهم بيقل وبتقلق جدا. فباي بتقابل سيونغ وبتعرفوا انها تروح درس الطبخ، وده اول يوم ليها، وبتكون هتحكي بس بتجاهلها كالعاده وبيمشي على طول، وبيخليها مستغربه منه طبعا. فبيروح يبحث عن اللي بيعمله الطباخ الكوري، واول ما يوم بيجي بيخبي اللي كان بيدور عليه اصلا. فبنروح لبايريو اللي بتروح اول درس لها في تعليم الطبخ وهي فرحانه وبتستعد اللي هتعمله والاساسيات اللي هي هتعملها، وبتكون المشرفه بتعرفهم ازاي يطبخوا اصلا وبتعمل ده. فبيعدي اليوم مع سيونغ اللي بيروح يتقابل مع زمايله اللي بيشتغلوا في موقع البناء دول علشان يتعشى معاهم، وعايزينه انه يشرب معاهم، وبيقرر يعزمهم على العشاء، وبيكونوا فرحانين بيه جدا وبياكلوا لحم كمان وبيتبسطوا. فبيعدي الوقت وبيروح عاوزهم ما يسكروش ويروحوا على طول، اما هو هيمشي عشان العمل، وفجاه بيشوف جيون وهو طالع مع واحده اصلا، وبيستغرب كتير من ده. فبيمشي وبيفتكر وقت مامه مشت مع شخص تاني وسابته وحيد، وبيكون متاثر من الذكرى دي اصلا. فبيكون جيون ماشي وهو تعبان، وفجاه بيشوف سيون غيوم مستنيه، وبيروح عشان يتكلم معاه، بيقعد وبيعرفه في ان شافه مع ست تانية
تانية وبيتصدم. فبيعدي الوقت وبيكون اخد قرار وعرف سيونغ بيه عشان يحس براحة، بس هو مش عاوز يعرف اي حد من عيلته. فبيعدي اليوم مع دو اللي بتكون مجتمع مع باقي اصحابها وبيفرحوا وبيتكلموا على المشاكل اللي بينهم وبين اجوازهم، وبيحسدوا سيو عشان هي مش بتعيش مع كيونغ في مكان واحد وحياتها حلوة ومش بتتخانق اصلا. ونامي بتتكلم على ان جون بيرجع بالليل وبيحذروها علشان ممكن يكون في علاقة مع ست تانية، وسيو بتتصدم لما بتسمع ده اصلا، خصوصا ان المطعم بتاعها مش بيفتح. وبيخلوا نامي تتصدم وبتروح تدور في حاجة جيون اصلا، وبتلاقي ان اخ القرد من وراها وبتتصدم. فكان غي بيتقابل مع جونغ وبيوقفها ومش عايزاه يسيب يندو لوحدها، بس هي بتكون سافرت في مخيم وبيعرف انها بتساعد المرضى اللي في المشفى واللي مش بيوافق يدخلوهم، وشايف انها كويسه جدا وعاوزه تتقرب من بنته، واللي بيقول ان امها بعيده عنها وشايفاه اب كويس علشان يندو بنت لطيفه وجميله، وبيكون شايف انها اغلى حاجه في حياته اصلا. وبتتكلم على ان ابوها مات من صغرها وامها هي اللي ضحت بكل حاجه وعايزه تبقى تلعب مع يندو، وبيقول لها الحاجات اللي يندو بتحبهم. وفجاه هو بيتكلم بيكون سكر كتير وبيغمى عليه، وعشان كده بتقرر تروح توصله بالعافيه، وده وهي تعبانه كتير بما انه ولد يندو وبتسيبه ينام قدام بيته احسن. فجون بيجي ونامي بتضربه وبتورله باللي عمله وبتوجه بكل حاجه وايه اللي عمله. وبايريو بتيجي وبتشوف ده وانه بيصرف المال على طول وصرفه في ايه اصلا، فبيقول انه زهق من حياته دي وحصل حادث في المطعم واللي كانوا اليوتيوبر دول ولو اي حاجه في الطعام اصلا، ولما بيبوظ الساعه بتاعته بيقرر يتحمل اصلاحها، واللي بيكون المال مش معاه والحال انه يشتغل سائق مأجور وكان بيوصل الاشخاص وبيشتغل وقت كبير جدا وبتزعق فيه، وعشان كده بيقول ان على طول بتسخر منه وشايفاه ما بيعرفش يعمل اي حاجه، وبيكون حزين جدا علشان هي بتيجي على طول وبيمشي، وباي بتروح وراه وبيقع وبيبكي من اللي حصل ده، وبتروح تهتم بيه وبتأسف ليه علشان شايف انه مش اب كويس، بس بتنكر ده علشان هو يكون ابوه على طول. فبيعدي الوقت وبتفكر في اللي حصل وان دول ممكن يكونوا نصابين، وبتروح تشوف الكاميرا وبيعرفها ان سيونغ جه وشافها وبتتصدم، والحن بيكون مع النصابين دول وهيدي لهم المال، بس بيجي يشوف الساعه الغاليه دي وبيصدمهم انه معاه زيها بس الاصليه بقى، وبيبين انهم نصابين اصلا، وبيروح يعرفهم وقت ما دخلوا وعملوا النصب ده. وهنا بيجي كانغ وبيصدمهم علشان في الحقيقه انهم حققوا في الموضوع ده واللي بينشروه وبينصبوا على كبار السن وبيكونوا سجلوا كل حاجه، وعشان كده بيطلعوا يجروا على طول وكل واحد فيهم بيجري ورا التاني، وواحد فيهم بيتخبط واللي كانغ بيكون بيجري وراه وبيغمى عليه، وسونغ بيفضل يجري وراه بيعدي طريقه وبيفرح انه هرب منه، بس بايريو بتيجي وبتضربه، ولما بيضربها سونغ بيجي وبيضربه على طول، ولما بتنزل بيتم بيها اصلا، ودونغ بيجي وبيضربه بما انهم نصبوا على جيون وبيعرفوه وبيفرحوا، وبتروح تضربه وبتوجه بكلامه علشان هو مش فاشل وبيقدم كتير لعيلته وبتشجعه ان كل حاجه كويسه وهتحقق وانه يروح لقسم الشرطه ويكونوا سوا مع بعض اصلا. فباي بتمشي وبتشكر سيونغ على اللي عمله وعايزه تعرف هو بيعملها كده ليه واللي يكون بيحبها اصلا، فبيعرفوا انهم كبروا وما عادوش زي زمان شباب وبيزعلها وبيمشي. فبتروح تفكر في زمان والفرق بين الماضي والحاضر، وهي مش عارفه تنام وبترفض تكلمه وبتنام رغم انه بيفكر فيها وعاوز يعرف يكون كويس امتى منها. فبيعدي اليوم مع بايريو وهي في درس الطبخ وبتخلص وبتروح لسيونغ وبتديله الطعام ده اللي بيحبه بما انه ساعدهم، وده بيفكروا بزمان هم صغيرين وكانت بتساعده على انه ياكل الطعام الكوري، وعشان كده بيعرفها في ان ذكرياتهم زمان هم اطفال كانت في الماضي، فبلاش تيجي قدامه وانها تخرج من حياته، وعشان كده بترفض علشان هي تتدخل في اي حاجه عايزاها زي ما عمل من هو طفل. فبيزعق فيها وشايف انها ما اتغيرتش وحاسس انه اتجنن منها وبيمشي وبيصدمها كتير ومش عارفه ده حصل ازاي، وبتمشي وبتفتكر زمان وتجاربه لاول مره في كل حاجه وقت ما كانوا بيسهروا هما التلاته سوا، وعايزه تعرف هو معجب بمين وعارفه هويه حبيبته الاولى، وبتروح تجري وراه اصلا وبتوقفه بالعافيه وعايزه تعرف اللي يقصده باللي قاله، وبيركزوا بعض هما الاتنين اصلا، بس بيقرر يروح يهتم بيها وهي متعصبه، ولما بيجي يقول لها فجاه خطيبها هيون جون بيجي وبيتصدموا انه جه كوريا وبيقول انها وحشته، وطبعا ده بيعصب سيونغ هيو وبيكون عارفه، وعشان كده سيونغ بيرفض يعرفوا اي حاجه وبيكون مش عايزه تكون موجوده خالص. وفجاه وسيونغ واخد بايريو ماشي هيون جون بيوقفها، ومن هنا امها نامي بتيجي وابوها جيون وبيكون متضايق جدا عليه بشكل كبير وعاوز يضربه، بس نامي بتمنعه على طول وبتخلي سيونغ يروح بيته وهم يروحوا البيت معاه، وبالفعل دونغ بيكون مستغرب ان نامي اللي خلت هيون جون ياكل في البيت اصلا، وجيون متضايق من اللي حصل ده وبيقرر يمشي وبايريو مش عارفه تعمل ايه. فهنا سيونغ هيو بيكون واقف وعاوز يعرف ايه اللي حصل، وفجاه جونغ بتيجي وبتعرف ان خطيبها جه هنا وعايز تمسكه تعجنه في بعضه، بس بيوقفها علشان هو مش طايقينه خالص. فبيعدي الوقت ونامي بتكون اكلته وناويه تقول له على اللي في بالها، وبتقول ان بايريو
خانته ولا لا، وبيقول ان ده ما حصلش وما خانهاش كمان وهيتحمل نتائج فسخ خطوبتهم. وبيكون جون متعصب عليه، ومهانة مي بتقوم تتعصب عليه اصلا علشان يعرف ان بنتها ملهاش اي ذنب في ده، وبيخليها تضربه. بس باي بتقرر تاخده من تحت ايد نامي، وبيكون جون ده بارد كتير اصلا. فبنروح لجونغ اللي بتتكلم مع سيونغ في انه ازاي ما تدخلش علشان هم مع بعض من زمان، وشايف ان ليه الحق في ده ومش عايزاه يفضل ساكت عشان هي اللي شافت الرساله بتاعته، ولازم يتصرف ويخليه هو اللي بيقول لها كل حاجه من زمان علشان محدش يقدر معاناته. وبتقرر انها تساعده وبتمشي. فبنروح لبايريو اللي عايز تعرف وليجل هنا، فبيعرفها في انها وحشته وما قدرش يعيش من غيرها، بس بتواجهه في انه كان مبسوط زمان وهو بيخونها، وبرغم كده هو جاش يرجعها من تاني. فبتعرف ان علاقتهم خلصت خلاص، ودي كانت عاده وحشه ليها ومش عايزه انها تشوفه من تاني، وبتمشي وبتسيبه قاعد. فبتروح عند جونغ وبتكون عرفت بامر خطيبها اللي وصل ليها، وبتكون هتتكلم معاها. امها دوب تنادى عليها عشان تساعدها اصلا. فبيعدي الوقت وهما نايمين سوا وبيفتكروا كلامهم وقت سؤالها عن اذا كانت بتحب خطيبها ولا لا، فبتقول انها حبت الاهتمام بس وكان لازم تنهي علاقتها بيه، وحاليا حاسه بانها بتقدر تعمل ده وبتخرجه من جواها، وشايفه ان ملاش لازمه تتدخل وتضربه بما انها كانت ناويه تعمل ده. وبيروحوا يهزروا سوا وبيتمنوا لبعض احلام سعيده وبيناموا، وجونغ فرحانه ان مشاعرها هدت تجاه خطيبها اللي فات. فبنروح لسيونغ اللي بيكون بيشرب وبيفكر في مراسله باي، وهي برضه بتفكر في مراسلته وبيكونوا حزناء جدا. فبيعدي اليوم مع جيون اللي بيفوق نامي، وبتكون لسه متعصبه وجاهز لها طعام عشان يعالجها من التوتر ده، وبتتكلم معاه على ان ممكن باي تكون عايز تحميه من الضرب، بس بينكر عشان هو كان هيموت من ايدها، وشايف انه ممكن يكون لسه بيحبها، ولو حصل هياخدها لامريكا وهترجع تاني زي ما هي. وده بيعصب جيون جدا علشان هي بتفكر غلط، وفجاه بيجي لها رساله وبتخبيها من جيون. فبنروح لبايريو اللي بتفكر في سيونغ بشكل كبير، وفجاه نامي بتيجي وعايزه انها تلبس فستان كويس وتكون كويسه وتهتم بنفسها من تاني، وبالفعل بتسمع كلامها وبتيجي ماشيه. فجاه بتشوف يون جون وبيكون شايف انها جميله، وبتكون ناميه اللي عملت كده وعايز تخليهم يتقابلوا اصلا. وفجاه سيونغ بيطلع وبيروح ياخدها معاه بما انها رايحه للدرس، وبيمشي من قدام هيون ده. فبيكون ماشي معاها على العجله على غير المعتاد، وبيتكلموا سوا وبتكون بتتجادل معاه كالعاده، ولما بيشتمها بتخليه يتألم وبتقرر انها تمسكه، وده بيأثر فيه اصلا. وبتكون هي بتركز فيه، ومن الواضح انهم هيحنوا لبعض، وبيجي يتكلموا على اللي حصل امبارح، وبيعرفها في ان اكيد هيون جو جه عشان يرجع علاقتهم من تاني، وعاوز يعرف قرارها كان ازاي، وانها كانت مبسوطه. وبيفضل يتكلم على علاقتهم سوا، وعشان كده بتخليه يقف وبتخبط فيه بالمكياج بتاعها ده، واللي بيجي على ملابسه، وبتمشي وهي متعصبه. وبتروح درس الطبخ وبتلاقي في انها متعصبه كده وبتخاف منها، في حين ان سيونغ بيروح ويون ولي بيشوف ان في مكياج على ظهره، وحاسه انها عارفه مين اللي كانت معاه كده، وبيفكروا في ان دي هي جانغ، بس هي بتيجي وبيستغربوا، ويون عاوز يعرف مين هي البنت دي. فبنروح لسيونغ اللي بيشوف المشروع اللي بينه وبين جانغ، وبتتكلم على انها غيرت المضمون اللي فيه، وبتفتكر فتره الحب اللي كانت بينهم، وانها كانت عايزه تعمل اي حاجه، وبتقول انها بقت كويسه بفضله، وان بايريو هتعمل نفس اللي هي عملته زمان، خصوصا ان عندها مكان كبير في قلبه. فبنروح لكانغ دنقاو راح لبنته يوندو، وبتكون مش عايزاه يتعامل معاها كده قدام زمايلها بدل ما يقولوا عليها بنت مدلله، وبتقرر تمشي وبتسيبه. فجونغ بتكون ماشيه وبتشوف الشخص اللي عمل الحادث ده، وبتلاقي انه اتعرض لسكته قلبيه، وبتروح عشان تنقذه، وكانغ بيكلم الاسعاف كمان، وهي هنا بتروح وبتكسر العربيه وبتحاول تخليه يفوق وتنقذه، وده وسط ما يوندو بتشوفها وبتعمل ده وبتحاول تنقذه، وبالفعل بتنجح في انقاذ الشخص ده وبيفوق، وبيبسطوا كلهم وخصوصا يوندو لما بتشوف اللي جونغ عملته. فبنروح لانسوك وهي مع سيو ودو نامي وبيفرحوا سوا وبيكونوا بيلعبوا، بس كبروا على كل الالعاب دي، وبتحط الكريم اللي بيساعد بشرتهم دي، ودو بتتكلم على خطاب بايريو اللي رجع، وبيكونوا مش طايقينه خالص، وكلهم ضده حرفيا ما عدا نامي اللي بتتضايق منهم وبتمشي على طول وبتتقمص منهم. فبتكون ماشيه وهيوم بيكون هناك وبتتجاهله، بس بيعمل نفسه انه اتاذى، وعشان كده بتروح له وبيحاول يشرح اللي حصل، واللي بتقول انها مش عايزه تتكلم معاه، وعشان كده بيعرض عليها انهم ياكلوا سوا، جايز يكون ده اخر مقابله بينهم. فبنروح ليوندو اللي بتروح تلعب مع جونغ، وبتكون بقت بتحبها واخدت عليها وبتشكرها على اللعب معاها وعلى انها انقذت الراجل قدامها النهارده، وبتكون واخده عليها جدا، وكانغ بيحب ده، وبالفعل بيروحوا سوا وهي بتنام، وبيقرر ان يشيل الجاكيت بتاعه بما ان الجو حر، وشايفه في انها قدرت تكسب قلب يوندو زي ما هي كانت عايزه، وبتتكلم على عملها واللي بتروح تقدم فيه المساعده لكل الناس، وبيكون فخور بها جدا، وبتعرفوا انها قابلت شخص بطل ساعدهم قبل كده، وبيكون ده هو بطل احلامها، وما تعرفش ان هو الشخص ده، وده بيصدمه، وفجأة بيقف وبتشوف القميص بتاعه، وبتكون عايزه تعرف من الشخص اللي معاه واللي ساعدهم، ولسه مش عارفه ان هو الشخص
ده، بس بتفهم في النهايه فبتروح تجري، وعشان كده بيروح وراها وبيكون جايب لها ادويه كتيره عشان يساعدها وبيهتم بيها، وهي بتشوف ده طبعا وبترتبك منه كتير وبتدخل جري ومش عارفه انها ازاي تكلمها تلاحلو قدامه وقلبها بيدق كده. فبنروح للي اللي بتكون متضايقه من تقرب بايريو من سيونغ، وبتكون بتجري وبتتمرن في جيم خاص بدونغ، وشايف انها بترهق نفسها كده ومش عايز ان ده يحصل لها حاجه وعايزه تكون كويسه وبيجري معاها كمان. فبنروح لبايريو اللي بتتكلم مع نامي وبتواجهها في انها اللي خططت انها تقابل هيونجو اصلا ومش عارفه ليه تعمل كده، وشايف انها كبيره في السن وبتقرر تمشي لبره. وفجاه بتقابل سيونغ وبيكون خايف عليها تمشي لوحدها في الوقت ده وبيتضايق انها مش بتسمع كلامه وبيمشي، بس وهي ماشيه بتحس ان في شخص ماشي وراها وبتقرر تجري، واللي بيكون هو سيونغ، ولما بتشوفه بتزعق فيه علشان كانت مفكره ان في شخص بيطاردها، وبيقول ان مشكلتهم انهم مش بيظنوا ببعض كويس زي المره اللي فاتت، وجاشن يقدم اجابه على سؤالها وبيجي يقول بتوقفه علشان هي حاليا دماغها مش مركزه خالص ومش عارفه تركز في اي كلام، وبيفكر في ان ده بسبب هيون جون، وعشان كده بيوافق ان يقول ده في وقت تاني وبيخليها تبقى تقول له الوقت المناسب ليها، وبتنكر انها مش هتقابل هيون من تاني اصلا، وبيفرح وبيقرر يروح معاه للبيت وهو مرتبك وانه يمشي وراه عشان يحميها، وبيعمل ده بالفعل وهي بتكون حابه ده ومتابعها اصلا. فبنروح لسيو اللي بتشوف ان النهارده عيد ميلادها وبتقرر تشوف ان كيونغ راح يجري المشفى ومش بتلاقي سيونغ موجود اصلا، وبتكون حزينه ان محدش فاكرها، فبيكون راح لجانغ وهي بتصنع اول عينه من مشروعهم وبتعرفوا عن اللي بتعمله وانها بتمر بفشل عشان توصل للنجاح في النهايه، وعايزه انهم يروحوا ياكلوا سوا وبتاثر في كلامها اصلا. فسيو بتروح للوزير عشان تاكل معاه بس مش بيكون موجود، وبتقرر تمشي تبعت لاصحابها باللي هيعملوه، فجونغ بتكون قاعده وبتفتكر كلام كانغ وقلبها بيدق اكتر من الاول، وبترفض تشيل علامه يوندو في حين ان كانغ بيكون بيبحث عن المسعفين اللي موجودين، وهوانغ شايفه في انه بيدور على قصه جديده يكتبها وتفكره بزمان، وده بيخليه يجيله فكره وبيجري. فبنروح مقابله جانغ مع سيونغ، وبايريو مع يون، وبيصطدموا من بعض وخصوصا باي وسيونغ، وبيقرر ياكلوا وهي بتسمع كلامهم، وسواء هي او هو، وهيون بيقرر يدوق الطعام اللي عملته اصلا، وده بيضايق سيونغ من اللي سمعه ده، وجانغ عايزه تعرف انهم كانوا في علاقه بس بيرفض وبيبدا يتكلم معاها، وباي بتسمع ده وبتشرق على طول وبتقرر تقوم وتمشي، وجانغ بتلاحظ انهم متاثرين من بعض فبيتقابلوا، بيكون متضايق انهم بيخرجوا كده، وجانغ بتقابلها وبتفكر في انه حبيبها بس باي بتنكر، وعشان كده بيمشوا على طول وبتاسفوا لبعض على عدم استكمال واجبتهم سوا. فباي بتكون مع يون وبترفض انهم يتقابلوا تاني وعاوزه تنهي علاقتهم دي وينزلها، في حين ان سيو بتشوف ان محدش راضي يروح معاها ومشغولين وبتتضايق اكتر، بس بيجيبوها بتدخل المطعم وفجاه بيكون عملوا لها مفاجاه اصلا وبيأثروا فيها وبتبكي من الفرحه، وسونغ بيهنيها بعيد ميلادها كمان، وبتشوفوا ان كيونغ مش مهتم بس بيكون رايح يدور على الزهور اللي بتحبها. فسونغ بيقابل معلمه وبتفكره باهميه المكان ده وفوزه بمسابقه التصميم، وعايزاه يعرف باي واللي كانت بتبحث علشان تشوف اعلان نتائج المسابقه اللي كانت عايز تعرف مين اللي فاز بيها، والمعلمه بتشجعه كتير، وسونغ بيفتكر كل الكلام الحلو وبيفكر في ان يقول بقى ويعبر عن حبه لبايريو، وبيقرر يرن عليها وبيكون راح لها جري، فكونغ بيكون راح مع الورد وبيشوف سيو وهي مع الشخص ده وبيتصدم، في حين ان سيونغ بيكون راح جري وبيفتكر كل ذكرياته مع بايريو وانها كانت معاه في كل حاجه بيحبها وبيهزروا سوا وكان مبسوط بكل حاجه معاها، وحزن بما انها تروح لامريكا عشان هتسيبه وحيد، اما النهارده قرر يقول ويروح يقول انه خدع نفسه فتره كبيره بسبب خوفه، وقرر يعترف بكل حاجه، ومعنى كلامه انه معجب بيها كتير من زمان اصلا، وبيتصدموا من بعض هما الاثنين، وفجاه بتنسى طعام على النار وبتتحرق، وعشان كده بيخاف عليها وبيروح يهتم بيها، وبيكون عايز تخلي بالها بعد كده وبيفضل ماسك ايدها وده هي بتحس بيه اصلا، وبتكون مستغربه منه وهو بيفضل يتكلم على حرق ايدها وشايف ان ده يحصل بما انها تبقى طباخه، وبيكون عايزه تكون حذره خصوصا ان بيهتم بيها من زمان من وقت ما كانوا اطفال، وكان بيهتم بكل حاجه هي عايزاها، وبرضه بيخاف عليها، والحال انه بعد ما فكر في مشاعره عارف انه بيحبها وناوي يسيبها تفكر في اللي حصل ده ويستنى اجابتها وقت ما هي تكون عايزه، وبيكون مرتبك جدا. فبنروح لسيو اللي بتوصل البيت وهي بتتسحب بس فجاه بتيجي وبتروح لكيونغ ومش بتلاقيه خالص وبتتضايق، في حين انها بتروح تشوف هدية سيونغ ليها وبيكون بيهنيها بعيد ميلادها وجايب لها سلسله بتحبها جدا، وبتكون هي نفس السلسله اللي معاها وكل مره بتعجب بيها اصلا، وبتكون بتحاول تتجمل في حياتها البائسه دي، في حين ان كيونغ بيروح المشفى وهو حزين وقرر يرجع تاني علشان ما كانش يوم مميز ولا حاجه، وبيقرر يروح لحاله طوارئ موجوده. فبنروح لبايريو اللي بتروح تفوق نفسها شويه وبتفتكر زمان وقت ما كان سيونغ بيهون عليها في كل حاجه، وخصوصا انها ما كانتش بتحب المياه والسباحه، وبيقول
بتقول انه كان معاها في كل حاجه وبيهون عليها اي حاجه هي بتخاف منها، وده اللي ساعدها في حياتها. وبتقول ان سيونغ كان مجرد صديق او ده اللي كانت مفكراه. فهنا بيكون بيفتكر اللي قاله ومش عارف كان المفروض يقول ده ولا لا، ومش عارف يتصرف ازاي ولا عارف هيواجهها ازاي بكره، وبيكون متضايق جدا. في المقابل بايريو بتكون بتحاول تضيع الافكار اللي جواها بتركيزها على الطعام، في حين ان سيونغ بيفضل يخبط في راسه علشان مش عارف ازاي يقابلها بكره. وبيروح يشوفها وشايف انها ما نامتش وهي بتفكر في مراسلته، بس بترجع في كلامها وهما الاتنين عايزين يتواصلوا سوا بس مش عارفين ومحتارين في اللي حصل ده. وهو بيتخفى اول ما بيفكر في انها تشوفه وهي كمان، وبيفضل محتار كتير. وفي النهايه بتقرر انها تنام وهو كمان برضه. فبيعدي اليوم مع سيونغ اللي معرفش ينام طول الليل بسبب اللي حصل، في حين ان سيو بتيجي وبتشوف انه باين عليه تعب وبتقرر انها تفطر معاه النهارده وبيبان انها مبسوطه. وهنا هو بيشوف هديته وبتعرفه انها حبتها ولايقه عليها جدا وبتشكره، وبيقرر يجيب لها هديه احسن السنه الجايه وبيتفقوا على ده سوا. وفجاه كيونغ بيجي وسيونغ بيكلمه على عيد ميلاده واللي بيمثل انه كان ناسي اصلا، وهي بتكون متعوده على ده. وبيقرر كيونغ انه يروح وينام وبيفضلوا في الخلاف ده على طول وسيونغ مش عارف يتصرف ازاي. فنروح لبايريو اللي بتروح تحط مكياج شويه وبتفكر رابطه العنق خاصه بالسيونغ اللي معاها وقت ما كان بيهتم بيها وبيعالجها ومش عارف هو ازاي كده، في حين ان نامي بتفضل تنظف الارض ودونغ بيكلمها على الاستثمار الحالي وخصوصا على الانستا وان الاشخاص المشهورين هم اللي بيجيبوا ملك كويس. بس بايريو بتيجي وبتوقفه على طول وبتفضل تتخانق معاه اصلا وبيكونوا بيتخانقوا كالعاده. وبايريو مش عايز يضحك على نامي بحجه زي دي اصلا، فبتمشي ونامي بتستغرب انها متأنقه او كده وبتطلع وقت ما سيونغ بيطلع برضه وبيرتبكوا من بعض كتير. وبتقول انهم ناموا بشكل كويس هما الاثنين وبتقرر تديله رابطه العنق بتاعته وبتفكر في انهم يعيشوا سوا لفتره كبيره وبتكون مرتبكه. اما عن جوابها فعايز تاجله شويه حلوين كده وده اللي بيوافق عليه. فبيقرروا يروحوا المتجر ويشتروا منتجات وبيشوف تاريخ صلاحيتها وعاوز انهم يبعدوا عن المعلبات احسن، وبيكونوا بيعرضوا على بعض الطعام اللي بيخليهم يرتاحوا شويه وتخليها تقول جوابها بشكل اسرع. وبتكون بتركز فيها وبيختار وبتسرح وعشان كده بتقرر انها تجري من قدامه على طول وهو بيستغرب انها جريت بعيد عنه. وفجاه صاحبه المكان بتيجي عشان يختار حاجات كويسه وبيبوظها وده مش هيكون في صلاحها وعشان كده بيقرر يشتريها اساسا وبيوديها ليونو ليه وبيكونوا فرحانين بيه وبالحاجات اللي جابوها دي وبيبان في انه فرحان وده على غير عادته واللي بتكون معجبه بيه وخصوصا انه فرحان على الصبح كده. فبنروح لكانغ اللي بيتكلم مع وانغ وبيكون بيفكر في الكتابه عن المسعفين اللي بيساعدوا الاشخاص ومش بيتم تسليط الضوء عليهم وعشان كده بيقرر انه يجرب اللي يعملوه. وبيروح لجونغ وعاوز يشتغل معاها علشان يجرب مهنتهم دي لمده يوم ويكون معاه وهيساعدها على طول ومش هيعمل اي مشاكل اصلا. بس جونغ بتكون مش عارفه اذا كان مؤهل ولا لا وبيقرر يعمل ضغط وهي بتركز فيه ومن الواضح انها بترتبك اكتر من الاول كل ما تشوفه. وبيروح بيخلي رئيسها يخليها معاه وان جونغ هي اللي هتكون مسؤوله عنه ومش عارفه ازاي صحفي يحب يجرب مهنه شخص تاني كده وبتمشي على طول. فبنروح لجينو في المطعم وبيكون بيتجهز للطعام بس بيلاقي اثر طبخ في المكان وبيستغرب ومن هنا بيروح يستكشف المكان وفجاه بيجي له المنتجات اللي هيشتغل عليها. فبنروح لتجمع الاصحاب الاربعه وسيو بتكون مش حابه القصص الرومانسيه دي على طول وبتخليهم يحكوا لها على حاجات اكتر. بس انما بيجي لها رساله من هيون واللي بيكون اول مره تقابل فيها مع بايريو كان في المقهى وكانوا بيشتغلوا فونا بيفصل وعشان كده بيعرض عليها استخدام الشاحن بتاعه وبتشكره على ده. فبنيجي الوقت الحالي ونامي بتروح له وبتقرر في انها تقابله وبالفعل بتروح له وبتكون عايزه تعرف هما ليه انفصلوا طالما محدش خان التاني، خصوصا علاقتهم كانت حلوه اصلا ومش هتقدر تتدخل بما انهم لغوا الزفاف يعني علاقتهم كانت صعبه. فبيعرفها في انه مكرهاش ولسه بيحبها اصلا. وفجاه جون بيكون ماشي وبيشوف نامي مع عيونه وبيتضايق فسونغ بيبعت لبايريو ان اللبن ده باقي ليه 11 يوم وبتستغرب من ده وبتخلي الكل مستغرب منها. بس هنا سونغ بيقرر يحفظها احسن. فنامي بتروح وبتلاقي جون هناك وبيكون عاوز يعرف يلاقي قبل تيونجو هناك علشان هو ابو بايريو برضه وقال ليها انه لسه بيحب بايريو اساسا. وبيكون جون متضايق جدا علشان هي ازاي توافق عليه بما انها انفصلت عنه وازاي تكون بتهتم بنفسها ومش عايزه بنتها تكون كده وعشان كده بتعرفه في انها مش عايزاه تفشل زيها كده ويكون معاها مال وتستمتع اصلا وده بيضايق جون وبيمشي على طول وهي بتكون مش قادره توصله اللي هي عايزاه. فبيطلع وبيتقابل مع كيونغ وبيعرضوا على بعض انهم
انهم يشربوا سوا، فبيمشوا يتكلموا عن الحياه وان جون حياته ملهاش طعم ولا احساس اصلا ومش بيعمل حاجه غير مضايقه زوجته. اما كيونغ بيكون شايف حياته بائسه جدا وبيفضل يتكلم على الطعام واللي بيفضل يسال على كل حاجه، وجون بيفضل يشرح للطعام وكيونغ بيفضل معلق على ان ليه كل شويه وليه كل حاجه بيقولها، وده بيخلي جون مستغرب منه جدا ومش عارف وليه بيقول ليه كده، خصوصا ان كيونغ بيكون سكران وبيضايق في جون جدا. فسيو بتصحى وبتلاقي المنبه ده عندها ومش عارفه ايه اللي جابه، وبتسال كيونغ ومش بيكون عارف ولا فاكر ايه اللي حصل، بس ان هو بيشرب بيفتكر اللي حصل وقت ما كان سكران مع جيون، وبيكونوا مش قادرين يتمالكوا نفسهم. وكيونغ اللي بيكون بيتكلم مع زور سيو المفضله واللي ما كانتش موجوده بس هو قرر يدور عليها، واللي كان بيحصل بينهم ومع فريدجيون اللي بتخيلها اساسا. فنروح لدونغ اللي بيكون بيتقرب من نامي وعاوز منها المال عشان يشتروا متابعين على انستا ويكون مشهور، بس بايريو بتيجي وبتواجهه في انه على طول عالي على امه وهي اللي بتصرف عليه، وبتكون في خناق معاه على طول وبتزعق في امها علشان بلاش تدلعه اكتر من كده، وشايفاه انه طفل مريض وبتنحاس في صفه على طول اصلا وبتتضايق عليها وبتمشي. فبنروح لسيونغ اللي بيكون بيبعت لبايريو وبيبعت لها اوميشن كمان، وهي بتشوف ده بتفرح، وفجاه هيونجون بيجي ليها وبيكون عاوز تقرب منها اكتر وبيفكرها باول مره تقابله فيها وساعدها وبيعرض لها الطعام سوا وبيجيب لها شاي كمان علشان ده مفيد ليها، وبيمشي وهي بتستغرب منه وعاوز يبدا معاها من جديد ويرجعها زي الاول وبيمشي. فجانغ بتتكلم مع سيونغ على ان اقتراحهم اتقبل من فريسكو وبيعرفها ان قال مشاعره البايريو، بتستغرب وبتروح بتشوف ان عايزاها تجاوب على كل حاجه وهو بيفضل يدافع عنها، وبتفكره بوقت ارتباطهم سوا وانها كانت عاطفيه وما عرفتش تنساه وبكده هو اللي سابها، وبتفكر في يون اللي كان مع باي وعاوزاهم يشربوا سوا وبتمشي. ودونغ جين بيراسله عشان يقابله، فنامي بتكون بتحط المال وبتشوف بايريو انها بتروح دروس طبخ وبتتصدم وبتقرر تروح جري للجون اصلا. فهنا سونغ بيتقابل مع بايريو وبيعرفها بان دونغ طلب منه المال، ونامي بتيجي وبتشوف اللي بايريو بتتعلمه وانها بتتعلم الطبخ وبتصدمها انها عايزه تكون طباخه اصلا، وبتزعل ان سونغ كان عارف وقررت استخدام المطبخ سر عشان تتدرب عليه، وان ده حلمها وانها ما عادتش عايزه تكمل في دراستها، وبيتصدموا وبيزعق فيها علشان ازاي تعمل ده، وبيكونوا بيقسوا عليها هي بس، اما اخوها بيدلعوه وانهم عنها بسببه، اما هي مش عايزين انها تعمل اي حاجه واباها مش عايزه تطبخ ويعمل لها اي حاجه وعشان كده بتمشي، ودونغ بيزعق فيها واهلها بيتصدموا. فسونغ بيروح وراه وهي ماشيه وبيقرر ياخدها للمكان الهادي ده، وبتمشي وهي مبسوطه بالظهور دي كلها وبتروح بتحاول تمسكها وعايزه تكون كويسه ومحروجه عشان هو عارف كل حاجه عنها، وبرغم كده قبلها وبيتكلم على اختيارات الاهل اللي شايفين انهم صح على طول، وهي بتقرر تستمر في الطبخ وبيخليها تستخدم مطبخ المكتب بتاعه، وبيعرفها ان لسه 9 ايام على ردها تجاهه. فكان بيروح ينضم لفريق جونغ وبيعرفوه باللي يعملوه وبتعرفوا بكل حاجه وبيمشوا علشان في بلاغ وصل ليهم. فسيو بتروح تاكل طعام نامي وكونغ بيجي وبيقرر ياخد منها طعام وبيجهز لها الاكل وبتشكره، بس بيكون لسه حزين وبتشوف رساله انها تاخد قرار مهم ولازم تاخده. فكان بيكون مع جونغ في مهمتهم لانقاذ الراجل ده، وبيكون اتصاب من الدبابير وعايزاه يتعالج، بس بيقرر يروح معاهم في الحلقه الجايه، واللي بيطلع على السلم وهو بيكون تعبان بس بيروح للمريض المصاب وبيروح لاكتر من شخص مريض وبيكون عاملهم صعب فعلا. فسونغ بيكون بيتفق على المشروع الجديد ده وانه عمل فيه حاجات كويسه خصوصا في السينما، وبيقرر يشوف كل حاجه وبيجيب فشار وبيكلم باي على اللي بيعملوه وبيكونوا مبسوطين. وفجاه بتشوف شخص وبتتصدم، فسونغ بيكون ماشي وراح ليها وفجاه بيكون ينجو معاها وبيكون بيحاول يتقرب منها وبيهدده بان بيتابعها كل شويه ويتصل بالشرطه، بس بيعرفوا انه جه في استشاره ويوم بيوافق على ده وسونغ لسه مش عارف حاجه. فباي بتقرر تعمل طعام وهيونجون بيروح وعاوز يبني بيت ويوم بيجيله فون من بيته علشان مراته في خطر وبيروح على طول، وسونغ بيتكلم معاه ومش طايقه علشان مش عاوز يجيب اسم بايريو وبيقول كده بما انه مصطحبها بس. فبيروح الباي اللي عايزاهم يقعدوا احسن ويتابعوها وهو ناوي يقعد وياكل من طعام بايريو ومش عاوزه يفضل، وسونغ بيخليها تنجز عشان يمشي احسن وبيديها الفشار وبيفتكروا اللي كان بينهم وبيفرحوا وبيضايقوا هيون. فجونغ وكانغ بيخلصوا عمل وبيقرروا يروحوا ياكلوا اللحم، وعاوز يعرف ايه الصعوبات اللي بتواجههم واللي هي بتعرفه وبيقول على علاقتهم في العمل وانهم ما شافوش جونغ معجبه بحد قبل كده، وبيقول للشخص اللي ساعدهم وعشان كده بتخليهم يسكتوا على طول وبترتبك. فبايريو بتخلص وبتقدم لهم الطعام علشان يدوقوه،
بس فجأة هي بتتعب من معدتها، وعشان كده بتقرر ان هيون جون هو اللي ياخدها للمشفى، وده بيأثر في سيونغ جدا. فبتروح المشفى وبتعرفهم في ان من 3 سنين عملت جراحة في امريكا، وهيون جون بيجيب السجل الطبي ليها وبتقول انها عملت جراحة سرطان المعدة وشالوا 70% منه والباقي بالكيماوي. وسيونغ بيكون حزين وهي تعبانة جدا اصلا مع بايريو وقت ما كانت مع يون، وبتعرض لها السفر في الاجازة دي، بس بيكون رافض يروح اي مكان من اللي بتعرضه عليه، وبتكون مش عارفة ومش بيخرج ليه اصلا. وعشان كده بيديها الظرف ده وبيكون حاجز لها انهم يروحوا لكوريا، وده علشان تزور امها، وفي الخاتم اللي عاوز تقدم لها بيه وبيعرض لها الزواج وبتوافق على طول، وبتكون مبسوطة بيه جدا بما انها بتحبه بقى وكده. فبنيجي دلوقتي حالي مع تشخيص بايريو اللي رجع عندها سرطان في مرحلة مبكرة ولازم تعمل عملية ويتم تحديده بعدين، وبتكون مصدومة وبتروح تفتكر السبب اللي خلى السرطان يرجع لها من تاني بما انها لسه 30 سنة يعني مش كبيرة. فسيونغ بيكون عاوز يطمن ايه اللي حصل، في حين ان بايريو بتقرر انها تمشي لما بتعرف ان ده المشفى اللي فات الدكتور تشوي اصلا، وبتقرر تمشي على طول بعد ما عرفت نتائج فحصها، وبتيجي تمشي يوم بيكون مستنيها. ومن هنا سيونغ بيجي وبيكون قلقان عليها جدا وبيلومها علشان ما قالتش ليه اي حاجه، وبيفضل يتدخل ويتخانق مع يون على مين اللي بايا تروح معاه، وفي الاخر بتختار سيونغ بما ان طريقهم واحد وبيمشوا، وهيون بيزعل طبعا. فبيفتكر زمان وقت ما اتصاب بسرطان المعده وكانت خايفه كتير وهو كان جنبها، وان الطب اتطور وهيساعدوها على التعافي، وبيفتكر كل حاجه زمان. فهنا بتوصل وسيونغ بيقرر انهم يمشوا ومش عارف هو ليه بيعملها بلطف كبير كده، وبيكون عاوز يعرف ايه اللي حصل بينها وبين هيون، بس بيمشي في النهايه. فبيمشي وهي مستغربه منه جدا، وبتدخل وبتفتكر وقت ما كانت هتعرف امها في اول مره في انها مصابه بالسرطان، وانها كانت بتبعت لها الطعام كل المسافه دي، وبتعرفها في انها مش هتيجي ومش هتتصل بيهم لفتره، وده علشان العمل، واللي نامي بتكون فرحانه بنجاحها، وبايريو بتكون مش قادره تتكلم معاها من كتر الوجع اللي هي فيه وبتبكي. فبنروح لسيونغيو اللي بيكون بيفتكر كل حاجه حصلت، واختيار بايريو انها تروح مع يون وبيطلع غضب بشكل كبير، واللي بتكون معاه ياجونغ ومستغربه انه بيعرف يمارس الرياضه دي، وبتكون مفكره في انه بسبب بايريو، وبيروح يعرفها اللي حصل، واللي شايفه في ان الامر مضحك، وعاوزه ان يسالها ليه اختارت هيون انها تروح معاه في اللحظه دي، وعاوزاه يحكي كل اللي جواه ليها، واللي بيقول انه غيران بشكل كبير علشان باي قالت ان علاقتها انتهت بهيون، فليه هما لسه مع بعض، وان وجود هيون حاليا بيمنعه من التقرب من باي، وبيكون متضايق على طول. وجونغ بتعرفه في ان المفروض يكون بارد ويتعامل بشكل كويس، وعايزه تعرف ان لما يعجب بشخص قلبه بيدق ولا لا، وده اللي بيأكده، وان القلب بيدق لما يكون الشخص مع حد بيحبه، وطبعا قصدها على كانغ، وان بيحصل لها كده لما بتكون معاه. فبنروح لبايريو اللي يوم بيراسلها علشان تاخد علاجها واللي بيكون عندها وزهقت منه، والسونغيو بيكون متابعها وعايزه تنام وبيودعها بالليل كده، وهي بالفعل بتروح تنام وبتقول ان بعد مرضها كانت بتنام في كل ليله وشايفه في ان السرطان اسمه مخيف ومش عارفه تتعامل معاه ازاي. فبيعدي اليوم مع بايريو اللي اخوها دونغ بتجاهلها، وكمان ابوها بيمشي للعمل على طول، ولما بتعرفها في انها مش هتمنعها من تعلم الطبخ وتيجي تتعلمه بعد جوازها، وعايزه انها تشتغل في الشركه بشهادتها دي، وبتكون بتزعق فيها علشان ازاي تعمل كده في نفسها، وبتفضل تضايقها لغايه ما بتتضايق وبتمشي على طول وهي تعبانه، وبتطلع سيونغ بيلومها علشان وجعها اصلا، وبيروح يعرض لها الطعام ده، واللي اول ما بتاكله بتعجب بيه بشكل كبير وبيقرر ياكل معاه على طول، وبتكون معجبه بالطعام الحلو ده وبتروح تخلصه كله حرفيا، بس فجأة بتكون عايزة تاكل طعام معين وبتروح على طول وبتمشي. فبتروح الحمام وهي تعبانة جدا وعايز تمسك نفسها في الطعام اللي بتاكله ده اصلا. فبنروح لدونغا في الجيم وبيشوف كمال الاجسام، وفجأة بيجي له عرض انه يروج لشركة ليهم، وبيكون فرحان ان العمل هيبدأ يجي ليه خلاص. فبنروح لسيول اللي بتكون بتشوف ألبوم الصور الخاصة بيهم، وفجأة بتسمع صوت انفجار وبتلاقي ان ده حصل في الغسالة بتاعتها، وبتيجي تدخل وتتأذى. كيونغ بيجي وبيقرر يمسكها وما يخليهاش تتصرف في اي حاجه بدل ما تتاذى، وبيروح يعمل داويه متابعاه بس متجاهله كل ده طبعا، وبتشوف انه بينزف وما كانش حاسس، وبتقرر في انها تروح تساعده وبتطهر الجرح بتاعه، وبيحكي ليه عن مهنته في الطب دي واللي بتكون بتعالجه، وبيديها معلومات عامه، وبيجي ماشي بتعرض عليه الطعام واللي بيستغرب منها، بس بتروح تجهز ليها الطعام والاول مره، وبتكون شايفه في انه مركز فيها قوي كده، وفي الاخر بتجهز له الطعام عشان ياكلوا سوا، واللي بيعجب بيه، وده بالنسبه لاول مره ليها، وبيفكرها بايام زمان وقت ما كانوا اول وجبه سوا مع بعض ايام الدراسه، وبتفكرها بشكله زمان، وبيتحاوروا وبيبداوا يتكلموا سوا.
فسيونغ بيكون مستني بايريو وبيجيب لها مشروبات تشربها بيمشي على طول، وبيكون بيهتم بيها وشايفه في انه اشترى مشروبات كتيره. فبيروح بيلاقي ان يوم ماسك علبه اللبن بتاعته وبيروح يمنعه عشان كل حاجه متوقفه عليها طبعا، وبيمنعه. فجاه بيلاقي ان الشجره بتاعت شركتهم بتبوظ، وعشان كده بيروح المحل ده، وده علشان تعالج الشجره اللي بتكون بتعاني من الرطوبه، وبتقرر تنقذها وبيكون خايف عليها طبعا. فبنروح لبايريو اللي بتخلص وبتلاقي يوم مستنيها، وبيكون شايف انها رجعت زي ما كانت في امريكا كويسه، وبيروح يقدم لها ظرف وبيعرض لها المكان الصح علشان تكمل مهنه الطبخ ده، وبيروح يديها خاتم اللي كان خطوبتهم اللي هي سابته، وقرر انه يروح معاها وعاوز يتجوزها ويكملوا حياتهم سوا. واللي بتروح تشوفه عليها من تاني. فبنيجي الليل وبتقابل سيونغ يو وبيروح ياكلوا ايس كريم سوا، وبتتكلم عن النجوم اللي في السماء وانها بتحبها، وبتقول ان يون اتقدم عشان يخطبها وبتصدمه بشكل كبير، ومش عارف هو ازاي يعمل كده اصلا، وشايف ان الوقت اتاخر على علاقتهم دي. فبتعرفه في انه جايز الوقت يكون متاخرش عشان ذكرياتها معاه كانت كويسه، وبتبدا تفتكر الماضي من تاني، وبتكون شايف ان ده حتى بعد وجود سيونغ واعترافه بمشاعره ليها، وشايف انها راحت معاه للمشفى علشان كده وعشان هو يكون احسن وهتعتمد عليها اكتر، وشايف ان سيونغ هو صاحبها من زمان، فصعب بتغير الفكره دي، وبتخليه حزين وبتقسى عليه وبيبكي علشان هي زي ما نهايته كده مره واحده، وبتقول انه مش معجب بيها وده مجرد احساس بس، وان شعوره مرتبط بيها. فبيوقفها علشان هو خلاص مش عاوز يعرف اي حاجه، وان حتى هو معجب بيها ملاش حق تدخل، وما عادش معجب بالمكان اللي كانوا فيه سوا، وبيمشي على طول وهو حزين. فبيعدي اليوم مع جونغ اللي بتكون في العمل مع باقي زمايلها وعايزاها تقرا الاخبار اللي بتتكلم عنها، واللي بتشوف ان كانغ هو اللي كاتب ده ليها، وفجاه بيرن عليها وبيروح عشان يقابلها، وهي بتحضر نفسها طبعا وبتروح له وبيديها الطعام ده وبيشكرها على انها ساعدته، وده علشان يكتب المقاله، وانه فضل كلامها معاه وكل اللي قالته عليه ساعدته، وبيشكرها وبيمشي. بس بتشوف القميص ده وقلبها بيدق اكتر وعايزاه يبطل يلبس القميص ده، وهي تشتري له قميص تاني وبتمشي، وشايفه ان في حاجه غريبه فيها وبتجري على طول. فبنروح تصليح الشخص ده للغساله، وشايف ان كان في معلقه فيها وبتستغرب انها ازاي حطتها، وفجاه سيونغ بيجي وبتنكر ان اي حاجه حصلت، بس بيجي له فم من يون وبيتصدم، وبيروح لمكان البناء اللي شغالين فيه، وبيلاقي ان الشركه وقفت العمل بسبب شكوى الشخص ده، واللي بيجي بيزعق فيهم وبيروح يتريق على الراجل، ومش خايفين عشان ورقهم قانوني. فكانغ بيروح يشوف صورته وقت ما كان مع جونغ، وفجأة وانغ بتيجي وبتظهر فجأة، وبتشوف ان بتحيز لجونغ بشكل كبير، وشايفه في انها بنت كويسه، وبينكر ان مفيش حاجه، وبيكون الكل بيشوف ده، في حين ان جونغ بتشوف اللي كان غدا اكب عنها، وبتكون مبسوطه جدا وهي مع بايريو، وبتنكر ان مفيش اي حاجه بينهم، وبتقول انها معجبه بعمله بس، وبيرتبكوا هما الاثنين. فبيكون العمل اتوقف عند سيونغ، وبيكون كل حاجه بتقف ضدهم حرفيا، وبيجي ماشي وحزين. نامي بتيجي وبتخليه ياكل، وبتاسف ليه على انه خبى عنها خطه بايريو، وبتخليه ياكل وبتهزر معاه. وفجاه بايريو بتيجي وشايف انها بتتجنبه، وبتعرفه انه بالنسبه لها مجرد صديق ومش هتفكر تاني، وبتكون مرتبكه وبتمشي، وهو بيقول ان ما عادش بينهم اي صداقه من دلوقتي. وبتكون حزينه جدا وبتفتكر وقت ما كانت مع يون وعملت الجراحه، وهو كان معاه وخست وقتها وقت ما خافت ورجعت العمل من تاني، وهو كان بيشجعها على ده، والحقنا في مره كانت مكتئبه وبيرضى لها السفر وتحضيرات الزواج. وقتها شافت ان زمايلها بيستغلوها في العمل وقلبها اتكسر، واما كانت رايحه ليون شافت انه بيخونها، بس ده كان غلط منها ومش عارف ازاي مش بتثق فيه كده، وشايفه انه ممكن يكون بيتجنبها عشان هي مريضه، وبيقول انه عاوز يعيش شويه عشان هي قافله عليه في كل حاجه، وفضل معاه وسببت ليه اكتئاب، وهي كمان اكتئبت وعاوزه تخرج من كل ده، وكلامه ده بيخليها تبكي، وبتقرر تنهي علاقتهم سوا، وبتاسف لها على اللي حصل، بس بتكون رافضه ان علاقتهم تتصلح، وانها مش هتشفي من المرض ده بعد سنين كتيره، وهو مش هيستحملها، وقررت انها مش هتحب حد تاني، وبتكون رافضه هيون اللي بيفضل حزين، وهي بتفتكر ان نتائجها هتظهر بعد ايام، وشايفه في انها خدت القرار الصح. وسيونغ بيكون حزين جدا، فبيعدي اليوم مع يندو بنت كانغ، وهي بتعرف اللي هتعمله، وبيقرر ياخدها معاه للعمل، والحقيقه انها بترفض، وبتقرر تروح مع جونغ اللي بتفرح، وبتقرر توديها للمجموعه دي وبيهتموا بيها، وبتفضل تتفاعل معاهم، وبتحرج انسوك عشان هي كبيره كجدتها، وبيكونوا مرتبكين وبيضحكوا على سيو عشان قالت اسم غلط. فبنروح لدونغ اللي بيصور المنتج، وبيقرر يروج ليه ويكتب اللي هيعمله، ومدربه بيكون عاوز يمشي عشان لازم يكون عنده هدف وما يبيعش منتجات غير مرخصه، وبيتضايق عليه، وعلشان كده دونغ بيجري. فبنيجي لاستقالة الشاب ده، بس يوم بيرفضها بيولع فيها، والسونغ بيعرفوا في انهم حلوا مشكله ومش هيتخلوا عن حد في الفريق، وانهم يشتغلوا كويس ويركز في عمله، بس بيلاقي ان سيونغ باين عليه انه مش كويس، وبينكر انه مريض بس بيكون ضعيف جدا، وبيقرر يروح ينام، وبيفتكر زمان
كمان وقت تخلوا عنه، وفضل يبكي. ووقتها بايريو جات وهونت عليه وبتهون على اوقاته الصعبه، وبيفوق بيلاقي سيوف في وشه بس بيفضل مش قادر. وبيتخيل بايريو ومش مصدق في انها موجوده. فكان غيب يرجع وبيلاقي ان يوندو نايمه وجونغ مهتميه بيها وبتكون فرحانه بقى وهي نايمه، وبيرتبكوا من بعض. وبيشوف صورتها وهي صغيره وانها كانت لطيفه وما اتغيرتش، وبتقول ان اول راجل يدخل اوضتها بعد سيونغ. وبيرتبكوا هما الاثنين وبيقرروا ياكلوا من طعام امها دو. فبنيجي لفوقان سيونغ واهتمام بايريو بيه وهي نايمه، ومش عارف هي ازاي معاه في كل لحظات مرضه كده. بس بتفوق هنا ومش عارف هي هنا ليه، واللي عرفها عن مرضه هو يون، ومش عارف ليه ما اتصلش بيها. فبيعرفها في انه مش هيتواصل معاها خالص وهيقطع علاقته بيها، بس بتقرر تحضر للطعام. وبيجي ماشي بيشوف فحصها وبيتصدم ان عندها سرطان، وهي بتيجي وبتشوف ده وبيكون مصدوم ومش مصدق. وبتكون رافضه تعرفه ده وقت ما كانت بتتكلم معاه، ومش عارف ازاي تخفي ده عنه من زمان علشان هو كان مقرب منها جدا. وبتقرر تمشي بس بيروح وراه وعاوز يكلمها وانها ازاي تعمل ده فيه، واللي خبت ده عنه وانها ما تقولش لحد وتتحمل ده لوحدها علشان هي مصابه بالسرطان وده خطير. وفجاه نامي والسيوف تيجي وبتكون مصدومه منها وهي بتبكي، وبيكونوا مصدومين وبتحضنها وبيبكوا هما الاثنين. وبتقول انها كانت بتفكر انها تكلم سيونغ بس شافت خوف كل اللي حواليها عليها وده بيزعلهم كلهم. وبتفضل عايزه تروح للمشفى بس بتعرف انها عملت الجراحه في امريكا وخبت ده عنها، وبتفضل تتاسف ليها. وسيونغ بيعرفها في انه ما كانش يعرف ده، ولما بتعرف بتروح تمشي على طول. وباي بتروح وراها والسيو بتمنع سيونغ انه يروح اصلا. فبتوصل هي بتتأسف ليها بس بتعرف ابوها واخوها ان بايريو عمل جراحة السرطان من 3 سنين وخبت ده عنهم. وطبعا هو بيكون مصدوم ومش مصدق ان ده ممكن يكون حصل، ومفكرين في انهم بيهزروا. بس بتروح تدور في ادويتها وبتشوف انها فعلا عملت الجراحة، وبتعرفها ان الجرح هيروح بعد مدة. وبتوريها الادوية وان دي فيتامينات، بس انا بتعرفهم في انها من 3 سنين اتشخصت بسرطان المعدة من الدرجة التانية. وبتقول انها اللي فسخت الزواج على الرغم انه تم بيها بس مش عايزاه يشيل مرضها ده، وما عرفتهاش عشان ما كانتش عايز تقلقهم. ونامي بتقول ان كان المفروض تقول ده ليها علشان عندهم استعداد يعملوا اي حاجه علشانها، وبيلومها عشان ازاي تخبي ده عنها وتعاني لوحدها. وشايفين في انها مش بتحط لهم اعتبار، وهي بتفضل تتاسف وبتبكي علشان ما كانتش عارفه تتصرف ازاي وبتبكي. ونامي بتمشي على طول وهي بتبكي، والجو بيكون عاوز يعرف المرض راح فعلا ولا لا، وده اللي بتاكده. وبيكون ده كافي حاليا. ونامي ودونغ بيكونوا مش عارفين يعملوا ايه، خصوصا انها متوتره جدا. وبتروح في المكان المخصص ليها وبتحاول تهدى، وبتروح تعزف على الدرامز ده عشان تطلع غضبها شويه. وبايريو بتكون حزينه بشكل كبير ومش عارفه تعرفهم انها لسه عندها سرطان، قطت انها راحت كشفت عشان السرطان اصلا. وكل واحد من العيله بيكون مش مصدق وحزين على اللي حصل لباي، وتفضل تفكر وقت ما كانت بتقسى عليها ومش عايزاها تبان، وما كانتش حاسه بيها بمرضها خالص وبتبكي. وبتكون مش قادره حتى تعزف وبتبكي علشان هي كانت ما تعرفش كل اللي حصل لبنتها، ومش عارفه ان ليه يجي السرطان لبنتها، وبتتمنى ان كان يجي لها بدلها. وبتبكي بشكل كبير ومش عارفه تعمل ايه خالص. فبنروح لسينغيو اللي بيكون قاعد حزين وامه بتحضر للعصيده بما انه مريض، وبتعرف انها دخلت شافته وقت ما كان نايم، وبتعرف منه انه فعلا ما كانش يعرف بمرضها قبل 3 سنين. والحان بيفتكر وقت ما كان في امريكا واتكلم مع جونغ وكانت عايزاه يقابل بايريو، وفي مره شافها وهي مع يون وما قدرش انه يقرب منها على الرغم انه كان المفروض يروح ليها بما انه كان باين انها ضعيفه كتير. وحتى في عام 2021 كان بيتجاهلها وقت ما كانت بتراسله، وفي العام اللي بعده كان بيفضل يتجاهل رسايلها ومش بيرد عليها، خصوصا انه شافها مرتبطه بشخص تاني وما كانش عارف يتواصل معاها ولا يرد عليها اصلا. وده الوقت اللي كانت فيه مريضه ولوحدها، وانها بعتت الاشارات بس هو ما فهمش اي حاجه منها وسابها وحيده. فبيعدي اليوم مع جون اللي بيكون بيجهز العصيده ونايم، وبتشوف ده وبايريو اول ما بتيجي بيستغرب منهم اصلا ومش عارف هي ازاي تاكل الحاجات الحراقه دي علشان ضغط عليها وعلى معدتها، وبيكون حزين وبيحرق حتى الطعام. فبتروح تتكلم مع دو، وسو مش عايزه تتدخل في اللي حصل ده وبتكون عايزه تروح تواسيها علشان بنتها اتصابت بسرطان. وجونغ بتشوف ده وبتتصدم وبتروح لها جري وبتلومها علشان ازاي خبت ده عن اقرب صاحبه ليها وازاي كانت بتاكل كل الاكل ده وهي تعبانه. وبتشوف ان اكيد امها بكت بس هي مش هتكون زيها، وبتروح تحضنها وبتعرف انها تعبت كتير في حياتها فلازم ترتاح. وبتروح تهزر معاها وبتفكر معاه في انهم يفرحوا سوا وبتهون عليها جدا. فبتروح لكيونغو في المشفى وزميله بيوريله الحاجات اللي جت، وبيشوف اسم بايريو واللي بيلاقي في انها عملت سرطان في المعده وده في امريكا من ايام. فبنروح لسيونغ اللي بيكون مع فريقه وبيخططوا يعملوا ايه في عمليه التصميم، واللي العميل غيره بس بيعرفهم في انهم يتواصلوا معاه وينفذوا اللي عايزه.
وشايفين في ان سيونغ اتغير كتير، وبيروح يتكلم مع كيونغ وبيكون عاوز يعرف ايه اللي حصل لبايريو، خصوصا انه كان بيحبها وعاوزه يجيبها للمشفى، واول يشوف المرض اللي عندها ده بنفسه وبيطمن سيونغ جدا. فنروح لاطمئنان الكل على ناميه، خصوصا بعد اللي حصل لبايريو، ونامي بتلومها علشان ازاي سيو بتقول ده ليهم وهي بتكون رافضه اصلا، وانهم مالهمش الحق في تجاوز حدودهم، وعايزين انها تطلع كل حاجه قدامها ومش عارفه تتصرف ازاي، وبتروح تطلع كل غضبها قدامهم وبيهونوا عليها على طول، وسيو عايزه انها تبكي وتتجاهل مكالمات سيوان. فبنروح لدونغ اللي بيكون متضايق من اللي حصل لبايريو، وبيروح بيقابل لي اللي هي في النادي بتاعهم، وعاوزاه يكون في العمل، وشايف انها بتتدخل في عمله وعايزاه يكون كويس، وبتديله نصايح بما انها اقدم منه في بيئه العمل، وبتخليه يروح يجري معاها على طول. فبنروح لجونغ وهي ماشيه وسرحانه، وكانغ بينادي عليها بس مش بتسمعه، ولما بيقرب منها بتروح تقلبه على طول، وبيشوف انها بتبكي ومش عارفه هي عملت كده ازاي، فبتروح تطمن عليه بعد القلبه اللي عملتها ليه ده، ولما بتيجي تمشي بيوقفها وبيعرف انها ما تقلقش عليه، وبتقرر تقعد معاه، وبيكون عاوز يعرف سبب انها تبكي كده علشان ده المكان اللي بيقعد فيه، وبيكون بيحكي فيه الناس، واللي بتكون عارفه ان سيونغ كان هنا، وبتحكي عن بايريو انها عملت جراحه السرطان قبل 3 سنين لوحدها، وما عرفتش حد غير دلوقتي، وكانت بتتحمل كل حاجه لوحدها، وده بيحزنها وبتنكر ان ده مش باي، وان ده صاحبه صاحبتها كمان، وبيعرفها ان دي خصوصيه ومش هيقول لحد، بس بتقول ان ده بايريو، ومش عارفه هي ازاي استحملت لوحدها كده وتمسك نفسها من البكا، وعشان كده عايزه انها تبكي عشان وجودها بجانب اللي بتحبه بيخليها تشارك كل حاجه. وده اللي حصل مع يندو علشان قبل 2 سنين جه في ام المشفى وشاف ان زوجته عملت حادث وماتت، وكان خايف على يندو جدا، وانها نجت بعجوبه وبقت هي كل اهتمامه، وعايزاه يكون كويس ويبكي ما يكتمهاش، وعاوزاه يبكي عادي وهي تكون معاه على طول، وبتروح تبوسه وهي مغمضه عينها، وفجاه بتفوق وهما مصدومين من بعض، وبتقرر تضربه وبتروح تجري على طول، ومش عارفه هي عملت كده ازاي وايه فايده الهرب منه بما انها جارته، وبيكون مصدوم اكتر. فبنروح لسيو اللي بتروح ليون، وبيكونوا بيتقابلوا ومش عارفين ايه علاقه الراجل ده بيها من زمان، واللي بيكون عاوز ياخد رايها في عرضه، واللي بتفتكر وقت ما جالها وعرض عليها انها تاخد اجازه من العمل بما انها اشتغلت بشكل كبير وسافرت كل مكان في العالم، وعشان كده بتعرفه في انها لسه عايز تشتغل، وبيعرفها في انها مش هتروح في اي مكان، وعارفه انها مش هتشتغل تاني، ويطلبوا منها الاستقاله بما انها كبرت في العمر، وده بيزعلها وبتقرر انها توافق عليه لو ده خير الوحيد. فبنروح لمقابله بايريو بسيونغ، وبيروح هو متضايق منها وشايفه في انها بتتجنبها، واكيد هو محتار وهو متضايق وان عاوز يواسيها، وشايفه في ان كل اللي حواليها بيتصرفوا بشكل غريب وما كانتش عايزه تقول عشان كده، فبيواجهها في انها كانت جبانه من انها تقول، واذى كل اللي بيحبوها علشان كانوا المفروض يكونوا جنبها، وان الاشخاص لازم يكونوا معاها، وهي شايفه في ان حتى لو عرفوا يتأذوا وخلاص ومش هيفيدوا بحاجه، فبيفكرها بكل اللي هي عملته معاه، وكان عاوز يشاركها في كل حاجه، وعشان كده بتمشي وهي متعصبه ومش بتسمع كلامه خالص، وبيجي ماشي بيلاقي هيون، وبيعرفه انه كان المفروض يعملها زي ما كان بيقول دلوقتي، وشايف انها اتحملت كتير بالفعل. فبنروح لشرب الجيم مع نامي بعد اللي حصل والحزن اللي هم فيه ده، وبتتكلم على اللي عملته على بايريو من صغرها، وانها ما كانش بتسمح لها بالبكاء خالص، وبتلوم نفسها على كل اللي عملته، في حين انها كانت بتهتم بدون اكتر منها، وبرغم كده هي كبرت بشكل كويس وما حبتش تضايقهم وخبت عنهم، وهو كمان شايف انهم كانوا بيحملوها اكتر من طاقتها، وبيبكوا هما الاتنين على اللي حصل، وهي بتكون سامعاهم وكلهم بيبكوا اصلا ومش عارفين يتخلصوا من الحزن ده. فبيعدي اليوم مع جونغ اللي بتكون هتمشي، وبتتخفى من كانغ اول ما بتشوفه بسبب اللي عملته، وبتحاول تبرر نفسها اللي عملوه، ويندو مش عارفه هي اللي خبت نفسها، وبتفكر في انها بتلعب معاها، وبيقرروا يجروا. فبنروح لنامي اللي مش بتلاقي بايريو، وفجاه بتشوف هنا بالرساله اللي جات لها عن فحص السرطان، في حين ان سيونغ بيكون في العمل، وبيفتكر كلام هيون ليه انه كان مع بايريو بس جالها اكتئاب من غير ما يعرف، وكانت بتعاني، وبيفوق على الخبط اللي في موقع البناء، وفجاه بيجوا له من نامي وبتكلموا عن بايريو، واللي بيروح يدور عليها في كل مكان ممكن تكون فيه ومش بيلاقيها، لغايه ما بيجوا له فكره انها ممكن تكون في المكان ده، وبيسافر ليها بيلاقيها عند البحر، وبيزعق فيها علشان ازاي اختفت فجاه كده وجت هنا عشان تتخلص من كل ده، وبيواجهها في انها ما قالتش وهي عندها اكتئاب، وبتيجي ماشيه بياخدها وبينزلها على البحر، وعاوزه تطلع كل مشاعرها ومش عارفه ليه بيزعق فيها علشان هي المريضه، فبيعرفها في ان المفروض كان تعرفه وهو يكون معاها على الرغم من رفضها ليه، وعشان كده
بتلومه وهو كان بيتجاهلها في كل حاجة علشان كانت خايفة وحاولت تعرفه كل حاجة، والحال انه مش عارف حقيقة شعورها وبتبكي جدا. فبيروح يقعدوا وبتفكروا بزمان وبتلوم امها عشان جابت لدونغ فون جديد، وبتفضل تروح تزعق وبتقارن كل حاجة وبيفتكر كل اللي حصل، وبيخليها تتصل بابوه عشان نتائج فحصها اكيد ظهرت وانه هيبقى يروح معاها ويعمل لها اللي عايزاه وهيكون جنبها، وبتروح تكلمه وبيعرفها بيرتاح لما بيكون ده مجرد التهاب وان ما عندهاش المرض ده، وبيقرر يحضنها وهي بتسيبه يعمل ده بالفعل، وكونغ بيرتاح وبيفتكر اهتمام سيو بيه وبيقرر يرن عليها وبيقرر يقابلها. بس هو راح بيشوفها مع وان وبيلاقي الكل بيتكلم عليها وبيقرر يتراجع. فبنروح لسيونغ وهو واخد بايريو وبيكون محضر لها مفاجأة، وبتدخل بتكون دي خطة سيونغ اللي اتفق معاهم على ده، وبيقرر يروحوا ياكلوا وجيون بيقدم الطعام وهو متأثر، وبيقرر يتشاركوا كل حاجة سوا وبيبسطوا وبياكلوا كلهم. فبيكونوا مروحين وهم واكلين كتير ومبسوطين وكل واحد بيقول اللي عاوز يعمله وبيفرحوا، ويوم متابعهم وهو حزين. فكونغ بيروح بيلاقي سيو بتقرر تكلمه وهو كمان وبيعرض عليها الطلاق وبيصدمها. فيوم بيرن على بايريو وبيعرفها انه راجع لامريكا ودي اخر مكالمه بينهم، وانه حبها جدا بس ما عرفش يبين ده، وشاف انها بحاجه لكوريا وبتاسف انه ما كانش معاها كويس وهي كمان كانت غلطانه، وبتشكره على مساعدته في مرضها وبيعبر عن حبه وبيودعوا بعض وهو عندها وهي بتزعل هو كمان. فبيعدي اليوم مع باي اللي بتقابل سيونغ وبتقرر يمشي معاهم رايحين وبيجروا، فبيروحوا بيكون رجع لطبيعته من تاني والكل بيشوف ده وين فرحان ان مزاجه كويس، وبيروح يهتم بالشجره اللي عنده واللي بتاع باي اصلا، وفجاه بيجيله فون وبيروح جري ياخد باي بالغصب وبيوديها للمطار وقت ما هو ماشي، وقرر انه يجيب باي عشان يودعها اخر مره وهو على اخره اصلا، وبتروح لويا كده وشايف انها جميله على طول وبتشكره على كل اللي عمله ليها، وقرر يسلم عليها وبيتمنى لها حاجه كويسه وبيتمنوا لبعض كل حاجه حلوه، وبيشكر في سيونغ وبيمشي وهو حزين، وهي كمان بتبكي وبتمسك نفسها بالعافيه، وسيونغ بيلاحظ ده وبيغطيها علشان محدش يشوفها وهي بتبكي. ويوم بيسافر بالفعل وباي بقت مع سيونغ خلاص، والماضي مع بايريو يا مع جونغ، وبيحاولوا يحضروا تورته علشان مطلوب منهم يعملوا ده اصلا، والحال انهم بيتلموا على سيونغ عشان يقدموا منها، وبيلاقي انهم اتاخروا وده بيزعل بايريو اصلا هو بيشوف ده، فبيروح معاه وبيكون مش عايزه تقرا وهي ماشيه بدل ما تقع، وكل واحد بيبقى باللي بيعرف يعمله وبيفضلوا يتجادلوا من زمان كعادتهم. فبنيجي البايريو اللي بتفوق وبتلاقي في انها تعبانه وبتروح تحط ماسك وبتشوف ان ميعاد اجابتهم لسيونغ هو النهارده، واللي بتطلع بتلاقي سيونغ بتخض من القناع ده اساسا عشان المفروض ما تطلعش بيه كده. فبنروح لسيو اللي بتفتكر طلب جوزها كيونغ منها انه عاوز الطلاق وبتكون مستغربه، وبيعرفها في انه فضل 20 سنه يفكر فيه علشان لازم ده اللي يحصل، وده اللي بتاكده وبتقرر تتكلم معاه في تفاصيل بعدين علشان هي تعبانه وبتمشي وشايف انها حتى مش مهتميه بالسبب. فبيكونوا بيشوفوا بعض وبتعرفوا انها تسافر لافريقيا وانه جاهز اوراق الطلاق، وبتفكر في امتى يعرفوا سيونغ. فهنا هو بيكون مع عيلة بايريو عشان يفطروا سوا وبيشكر في الطعام بشكل كبير وشايف انها احسن من احسن المطاعم اللي موجوده، وجيون بيتخانق مع دونغ كمان، ولما بينتقدوا الطعام نامي بتعند قصادهم. فسونغ بيروح يشوف ان بايريو بتشوف اطعمه فرنسيه ومش عارفه تقرا حاجه وعشان كده بيقرر انه يساعدها، وبيقرأ كل الكلام اللي موجود واللي بتسجله علشان تعرف تفهم الطعام اللي بيعملوه ده، وبيفضل يعمل ده الدرجة اللي بتنام من كتر ما هي سامعة، وده بيخليه مستغرب وبيفضل جنبها. فبيعدي الوقت مع فوقان بايريو وبتشوف ان سونغ نام جنبها وبتحاول انها تلمسه وبتفوقه بالفعل، وبتروح تتحجج انها شايفه قزقزح وعشان كده لمسته وعشان كده بيقوم، وبيعرفها في انه كان بيساعدها بس في المقابل هي نامت، وبيروح يمشي على طول هي مستغربه ان ازاي قزقزح يكون عليه كده. فبيكون راح يجري ويطلع من البوابه وفجاه جونغ بتخبطه على طول في راسه وبيتاثر، وعشان كده بتروح تجيب له حاجات تخفف من الخبطه دي اصلا، وبتكون شايفه في انه كان مكسوف جدا وعايز تعرف ايه اللي حصل بينه وبين بايريو وايه اللي حصل لها بعد ما يون مشي. فبيفتكر وقت ما كانت قاعده وبتكون شايف انها بكت جدا وانه سابها عشان بلاش يضغط عليها وانها حاليا مشتته، فمرضاش يعمل اي حاجه وعشان كده بتقرر تديله مشروب يشربه وبيغرقه وبيكون مش طايقها بس بيشكرها عليه. وفجاه وهي قاعده معاه لما بتشوف كانغ بتقرر تطلع تجري على طول، وده وسط استغراب من سيونغ من اللي حصل ده، ولما بيشوف كانغ بيعرفوا ان جونغ كويسه بس غريبه شويه، وبيروح يقعد معاه شويه وبيكون مرتبكين من بعض عشان ما شافوش بعض من زمان.
وعايزين يرفعوا الألقاب بينهم بما انهم اتقربوا من بعض وعايزين ياخدوا على بعض اكتر من الاول رغم انهم مش عارفين. فبنروح لسيونغ في العمل وبيشوف ان علبة الحليب ده جاي يوم الانتهاء بتاعها، والمفروض بايريو تكون فكرت وهي بتكون بتشوف ده وبتحاول تشغل نفسها بأي حاجة تانية وسط انتظار سيونغ ليها، وعشان كده بتفكر في انها ترن عليه او حتى وهي راسلها والمدة بتكون خلصت وبيحزن علشان هي المفروض كانت ترد عليه هو. فبيعدي اليوم مع سيونغ وهو مجتمع مع يونو وليه وبقى زمايله واللي بيتكلم عن انه عايز يعزف على البيانو، وعشان كده سيونغ بيفكر في انهم يعملوا مبنى البيانو لاستخدام تقنية الصوت، والكل بيشوف انه كويس جدا في العمل ومش عارفين طريقة تفكيره. وفجأة امه بترن عليه علشان عايزين يتعشوا سوا النهارده كعيلة، وده بيخليه مستغرب جدا. فبنروح لبايريو اللي بتكون بتطبخ وسط ما اهلها بيكونوا مش موجودين، ولما بيجوا بترتبك ومش عايزين انها تفضل كده او انها تهمل صحتها حتى علشان هما ممكن يهتموا بيها وبيفرحوا وبيسيبوها تعمل اللي هي عايزاه. فبنروح ليوندويا مع كانغ وبتكون زعلانه علشان صاحبها قال لها انها من غير ام، واللي بتكون جاوبت عليه رد كويس وبيشجعها وبتعرفه في انهم مش فاهمين اي حاجه وبيفكروا في انهم يلاقوا جلسه جديده، واللي بتسمعهم هي دو ام جونغ وبتقرر انها تفضل معاها. ولما جونغ بتيجي بتستغرب انهم موجودين وبتتصدم لما بتعرف ان هم دو هي اللي تهتم بيوندو الفتره دي، وبتاخدها وبتمشي وبتسيب جونغ مع كانغ وهي مرتبكه جدا وبتتاسف على اللي حصل منها تجاهه علشان دي كانت مشاعر بسبب الكلام اللي كان بينهم، وهو برضه بيتأسف ليها وبيكونوا شايفين في انه خطأ مشترك وبيفضلوا مش عارفين يتصرفوا طبيعي زي ما هما. فيوندو بتيجي وبتكون دو اشترت لها حلويات كتيرة وبيفرحوا. فبنروح لعشاء سيونغ مع اهله وبيكون حجز مطعم كويس جدا وصعب الحصول عليه، بس سيو بتعرفه في انهم اتعشوا عشان تعرفوا قرار مهم وانها تسافر لافريقيا لفترة كبيرة، وبيفكر في انهم هيبقوا يروحوا ليها، بس كونغ بيعرفوا في انهم قرروا الطلاق علشان ما عادوش يعرفوا يستمروا ده بعد كل المده دي، وبيتاسفوا لها اللي حصل. والحان بيتصدم وبيشوف ان ده حياتهم هما وبيقرر يمشي على طول وهو تعبان وحزين وبيشوف ده اصلا. فبيروح يشرب عشان ينسى اللي حصل وبيفتكر زمان وقت ما كانوا بيتخانقوا علشان هي بتسافر كتير وبيجي لها مكالمات بتضايقه جدا وانها ازاي بتسيب طفل لوحده كده، وبتندم انها خلفت سيونغ اصلا عشان لو ما كانش ده حصل ما كانش كل ده حصل لها، وانها بتحبه بس ما كانتش عاوزه ترتبط بيه وتخلفه. وهو بيكون سامع كل حاجه بينهم وبيكون حزين علشان طفولته كانت صعبه. فبنروح لبايريو اللي بتكون بتشوف الوصفات الفرنسيه وبتسمع تسجيل سيونغ وهي فرحانه، واللي فجاه بيرن عليها وبيكون سكر في المكان ده وبتقرر انها تروح تاخده بما انها كانت اول رقم في القايمه بتاعته، وبتقرر تدفع الحساب كمان وبتكون تعبانه جدا منه وبيكلمها انه مش عايز ترجع البيت من تاني وهي مش عارفه ايه اللي حصل، بس بيعرفها في النهارده اتعشى مع امه وابوه ودي كانت المره الاولى من ايام الجامعه سوا، وده على عكسها علشان عيله متماسكه على عكس عيلته ولحد انهم ما خلصوش العشاء، وكل لما كان بيجي لها بيحسدها على انهم عيله متكامله وان عنده كل حاجه ما عدا العيله واللي بيكون كان نفسه تكون عنده. وبيبكي وهو بيقول ان ابوه ما هيطلقوا وكان خايف على طول ان اليوم ده يجي وده في كل اوقات عمره، بس جه اليوم اللي اخدوا القرار ده وان القرار ده بيتعبه وكان بيتمنى انهم يكونوا كويسين مع بعض وهي بتهون عليه. فبيعدي الوقت وبيفوق في المكتب بتاعه وبتكون عايزه منه المال مقابل اللي عملته علشانه، وبتروح تشوف اللي عمله فيها وبيكون مش فاكر ايه اللي حصل، وبتشوف اللبن لسه موجود وعايزاه يقول لاهله كل حاجه وبيكون فرحان انها تمت بيه وبيمشوا. فبيعدي اليوم مع كيونغ وسيول اللي بيطلعوا محكمه الطلاق ويرجعوا تاني والسما بتمطر، وده في نفس يوم جوازهم سوا وبيديها المظله وبيروح يجري هو. فبتروح لناميه وبتعرف انها تمشي العمل وعايزه انها تبقى تراسلها وما تنساهاش، ولما بتمشي بايريو بتروح ليه عشان تودعها وعايزه تهتم بنفسها على طول هو كمان بسيونغ، ولما بتيجي تمشي بتعرفها ان سيونغ حزين من زمان وقت ما كانت بتسيبه بتاثر فيها. فبنروح لجونغ اللي بتوصل للشاطئ ده وبتلاقي اشخاص كتيره ومش عارفه ازاي تنقذهم لوحدها، وفجاه كان بيظهر قدامها وبيبان في انه سوبر هيرو بقى وكده، وبيروح يوزع نفسهم عشان المرضى وبيخلصوا بالفعل وبتروح تشكره وبتفكر في انها تبوسه، بس الحال ده كله بيكون حلم. وبتفوق نفسها وبتنزل بتلاقي يندو عندها ودو بتيجي وبتقرر تاخده من الحمام العام عشان يقضوا الوقت هناك، ودو بتعرفها باللي هتعمله وبتشوف الطفله مع امها وجونغ بتلاحظ ده وبتقرر تشغلها وبتبدا تهون عليها علشان الكل هيمشي على يومهم ده في يوم، فلازم تعرف تكون كويسه وبتحاول تبسطها بالفعل. فهنا سيو بتقابل سيونغ وبتعرفه انها تسافر بكره ومش عايزاها تهتم بيه علشان ما عادش زي طفولته وقت ما كانت مش بتهتم بيه، وبيقرر يمشي وهي بتحزن جدا وبيطلع هو حزين من اللي حصل ده، وكمان كيونغ بيكون قاعد وحيد وحزين
وسيو بتقرر انها تمشي عشان تسافر وبتعمل ده بالفعل. فبيعدي الوقت مع بايريو اللي بتكون عند سيونغ وبتديله الصورة دي اللي من زمان واللي كانت تتجمع عيلتهم وهي كانت بتهتم بيه، وكانت تصور مع عيلته بتفرحه وبيشكرها وعاوزاه يروح يودع امه. وفجأة ابوه بيرن عليه وبيعرفوا انهم لقى شنطتها في المطار وهي متخفية، وبيحاول يفتح رمز للشنطة وكيونغ بيعرفه علشان ده تاريخ جوازهم، وبيرن على سيوان وبيعرفوا انها اتقاعدت وان تصرفاتها معاه كانت غريبة زي انها اتصدمت وعايزين يلاقوها بسرعة، والحال ان اصحابها بيكونوا زعلانين انها مشت من غير ما تعرفهم وبيشوفوا هديتها. وفجأة باي وسيونغ بييجوا وعايزين انهم يلاقوها، وبتروح بتفكر في الموقف اللي بتنسى كل حاجة وبتكون مش عارفة هي فين ولا انها ليه موجودة هنا، ومن الواضح ان بقى عندها زهايمر وبتمشي تقع وهي مصدومة. فبيكونوا بيدوروا عليها عند المعبد ده واللي اكيد هي مشت، وبيشوفوا انها كتبت انها بتتمنى انها تفتكر زوجها وابنها، وبيتصدموا وبيدوروا في الغابة وبيشوفوا حذائها وهو بينزل. هما بيدوروا عليها في الضلمة وبايريو بتكرر مساعدته وكونغ بيدور عليها، وفجأة بيلاقي انها مغمى عليها اصلا وبيفوقها وبتشكره وبيلومها انها كسبت عليه في كل حاجة، وبيعرفوا بعض انه كان بيشتاق لها على طول وهي بتحب ده وبيبكوا، وبييجوا بيلومهم ومش عارف هما ليه مش بيحطوا مشاعره من زمان، وكان بيتمنى وجودهم جنبه على طول، وكان بيتمنى ده يحصل حتى بعد ما كبر، وعشان كده بتأسفوا له على كل حاجة. وبتعرفوا انها كانت مفكراه بيكرهها وقت ما سمعها، وبتتأسف له ونايم وانها بتحبه رغم انه بيحس بالراحة مع ناميه اكتر، وده اللي بيأكده. بس برغم كده بيحبها وبيشتاق لها برضه وعاوزة ترجع معاه عشان هو محتاجها، وبيبكوا بيحضنوا بعض هما الاتنين. فبيروح يشيلها وباي وسيونغ حابين ده، فبتوصل لاصحابها بيطمنوا عليها وبترفض حد يتكلم عليها عشان هي متكبرة، وكيونغ بيشوف اصابتها وعاوز يعمل اشعة رجليها ودماغها، وايا كانت النتيجة هيفضل معاها على طول وبيساعدها في كل حاجة. فبيريو بتخلي سيونغ يكلمها وبيعرفها في انه يسافر لاسبوع في العمل، وشايفه في ان الوقت كبير وبتكون مرتبكة وبتودعه. فبيعدي الوقت وهو بيروح للعمل وبيريو بتهتم بالطعام وتعليمه وبتحاول تسلي وقتها ومستنيه رن سيونغ عليها وسط ما هو شغال، وبتكون مفتقداه كتير وكل شويه بتكون مستنياه وبتسمع صوته عن الاكلات الفرنسيه دي، وبتسمع انه قال لها وهي نايمه وبيتكلم معاها بالفرنسي واللي بتروح تترجمه، وبتلاقي انه قال لها ان مشاعره ليها مش هتخلص خالص. فبنروح لجونغ اللي بتتبع صورة كانغ، وفجأة باي بتروح ليها علشان عربيتها وعايزه تعرف مكان سيونغ واللي بتروح له، وبتكون جات عشان حسب بالملل بما انه مش معاها وشايفه كل حاجه وحشه كتير، وبتقرر انه يشرب معاها وعشان كده بيفرح وبيقرب عليها وبيقرر انه يبوسها بما انها اعترفت بمشاعرها دي، ولما بايريو اعترفت بحبها له وبسها، وبتكون لسه مرتبكه منه ومش عارفه تتصرف ازاي وعايزه تعرف طبيعه علاقتهم بعد البوسه اللي حصلت دي، علشان دي اكيد مش علاقه صحاب، وانهم ما بقوش صحاب من الوقت ده بعد 30 سنه بينهم وبيكونوا مرتبكين كتير. وفجاه يون وليه بيجوا علشان كانوا بيدوروا عليه، وشايفه في انها تيجي هنا من سول اكيد بسبب حاجه، وعشان كده بترتبك وبتعرفهم في انها جت عشان في حاجه متضايقه منها معاه وبتمشي على طول، فبيروح عشان ياكلوا، وبتعرفهم بانها جت كل ده عشان تعمل الطعام اللي موجود هنا، وبتشرح طبيعه الطعام اللي يوم بيضحك عليها علشان هو بيحب الطعام ده، وبتقرر انها تعزمه مع الطعام اصلا، وبيكون سيونغ بيتعامل بشكل لطيف قدامهم وعشان كده بيشيل كل حاجه وبيرضى لهم الطعام برضه، وبتفضل بايريو مرتبكه من تعامل سيونغ قدام زمايله كده. فبيعدي الوقت وبتروح الاوضه وهو بيروح ليها علشان تفضل معاهم النهارده، وبيديها ملابس عشان تفضل معاها وبيعرفها عن الاماكن في البيت، وبيكون بيحاول يتقرب منها ويكون معاها، وبيكون هيمشي عشان اللي بتنادى عليه وبيلومها علشان هي كانت مش طايقه الطعام وبيفكر في انها بتغير من ليه، بس بتمشيها على طول وهي فرحانه. فبيجي ميعاد النوم ويوم بينام على طول على غير عادته بما ان زوجته مش معاه، وعشان كده سيونغ بيراسل بايريو وبيقرر يتقابلوا بره، وبيقوم على طول وبيقول ان معرفش ينام علشان كان بيقرأ الكتاب اللي بيقول عن الحياة ده، وشايف انها مش عارفة حاجة عنه وزعلان عشان هتمشي بما ان المكان كويس هنا. هو بيعرض على انهم يبقوا يجوا في يوم تاني، وبتزعق فيه عشان وجع عن طريق سائق وده هتكلف كتير، وبيقول انه معجب بيها من زمان طول فترة 30 سنة دي، وانه كان على طول معاها في كل مرة وبيمسك ايدها وبيفكرها بالمواقف اللي كانت بتحصل بينهم زمان، وبيكون فاكر كل المواقف اللي كانت بينهم واللي بيأثروا في بعض، وهي بتفكر في حاجات تانية ومش عارفة انه ازاي يكون معجب بيها بعد كل اللي حصل ده، وبتقول انها جميلة وعشان كده فضل معاها وبتنام على كتفه بعد اليوم المتعب بتاعهم ده، وبيتبسط انها نايمة على كتفه وراحت في النوم كمان. فبيعدي اليوم مع جونغ وهي قاعدة وبتروح عشان تتقابل في ابحاث وبيختبروها في القوارب
بما انها كانت عايزه تاخد رخصه القياده وتروح القاره القطبيه، وبتقول انها عايزه تساعد الاشخاص على طول، وبيشوفوا شغافه في الموضوع ده. فبنروح مقابله كيونغ مع سيوان وهم مش طايقين بعض، بس كيونغ بيشكره على انه قال له عن حقيقه سيو ومش عاوز يقرب منها وانه يغويها بما انها زوجته، وبيكون مش فاهم اي حاجه وبيزعق فيها. وفجاه هي بتيجي وبتستغرب انها موجوده ومش بيصدق انهم مجرد صحاب بس، وبيفضل يزعق بشكل كبير ومش بيسكت غير لما بيعرفوا انه الوان بس مش اكتر. وعشان كده بيهدى، وسيو بتروح تودع سيوان علشان هي خلاص اتقاعدت، وبيفرح انه بيغير عليها قوي كده وبتمشي على طول. وهي مش عارفه انه ازاي يسبب لها احراج كده، ومش عارفه انه ازاي كان مخبي كل ده عنها، وبتخليه يروح معاه وهي محرجه من اللي عمله ده وتفضل تلومه على طول. فبنروح لدونغ اللي بيفرح بشكل كبير علشان هو خلاص اتشهر وبقى مؤثر على الانستا، وان المال اللي اديتها ليه كان في محله وهيجيله مال، وعايز تشتري شنطه غاليه بقى وكده، بس كل اللي هي عايزاه ان ينجح في حياته وخلاص. وبتروح تسأل أصحابها عن أسعار الشنط اليومين دول بما إنهم غاليين كده، وده بتفكر في إنها تخلي بايريو تخرج في ميعاد متدبر وبيستغربوا. فبنروح لبايريو مع سيونغ وبيتكلموا، وفجأة أمها بتيجي وبتعرض لها خروج في ميعاد متدبر، وده بيخليهم مستغربين جدا، وتفضل تقول عن الشخص اللي كويس. وفجأة جونغ بتيجي علشان دوكا تتقدموا لجونغ أصلا، فبيروح المكتب سيونغ وبتكون عايزة تعرف بما إنهم كانوا مع بعض فبقوا مرتبطين حاليا ولا لأ. وده اللي بيأكده سيونغ وبيفرحها جدا علشان عدى وقت طويل والحن عارفوا انهم لبعض من زمان اساسا، وبتفتكر زمان وقت ما كان الاطفال بيقولوا ان باي وسيونغ هيكونوا لبعض، واللي بتروح تجري وراهم وبتسيبوا يبكوا على طول. ولما اي حد بيشوفهم سوا بيفضلوا يقولوا انهم مع بعض على طول، وعشان كده بتروح تسخر منهم على طول، وان طول علاقتهم كانوا مفكرين نفسهم صحاب، بس هما كانوا عكس كده وشايفين ان جونغ كانت في مقابله عمل علشان تروح القطب الجنوبي، وبيكون مش عارفين انها تروح ولا لا، وبيفكروا يعملوا ايه معاها. ولما بتروح تلعب مع يوندو، وكانت بتخلي يوندو تساعدها في الطبخ كمان، واللي كانت مبسوطه وهي بتعمل معاها، وبيفرحوا سوا. وعايزه ان جونغ تتجوز وتجيب لها حفيده زي يوندو، بس بتمشيها على طول. وبتروح تتكلم مع يوندو اللي بتكون ناويه تعلمها تجيب لها اي حاجه تلعب بيها في الشارع، بس بتكون رافضه علشان ابوها شايف ان ده خطر. وفجاه هو بيجي وما بيلعبوا في الشارع، وبيكونوا وحشوا بعض وبيشكروا عشان هي بتهتم بيها جدا، وعايز ياخد اجازه بكره وهيتقابلوا بكره الصبح، وبتمشي على طول من غير اي توضيح. فبنروح لبايريو اللي بتشوف ان سيوغ اهتم بالشجره اللي كانت جابتها ليه، ولما بيسأل عن الميعاد بتعرفوا انها مش هتخرج في ميعاد متدبر، وبترفض انهم يعرفوا كل الحي بانهم مرتبطين ببعض، خصوصا انهم على طول كانوا صحاب، فلازم يستنوا شويه ويخلي علاقتهم سر، وده اللي بيوافق عليه طالما ده يريحها ومش هيعرفوا حد خالص. فبيعدي اليوم مع فوقان بايريو، وبتروح تنادي على سيونغ، وفجأة ما بتيجي وبتعرف ان نروح للعمل، وما كانتش عارفة انهم جنب بعض الدرجة دي، وبتكون مرتبكة كتير وبتدخل ترن عليه، وليه بتشوف رن باي وبتقفل عليها، وبيجي وبيعرفها ان معجب ببنت تانية رغم انها معجبة بيه، فبطل تصرفاتها دي معاه وبيصدمها. هو بيقرر يراسل بايريو وبيعرض لها انهم يخرجوا سوا، وده بيفرحها وبتقرر تحضر نفسها، في حين ان جونغ ويوندو بتروح وبتفرح معاها، وبيكون معاها حاجات كتيرة عشان يخرجوا سوا. وهو يشيل كل ده وبيقرر يروحوا لمكان تخييم في الغابة، وبتقرر هي تعمل الخيمة بنفسها، ويوندو كان بيعجبه بالعمل بتاعها ده كمان، وهو اللي بيروح يجهز الطعام واللي بتعجب بيه، وبتكون بتحاول تلعب مع يوندو على طول، وبيروحوا يفرحوا سوا وبيروحوا يهتموا ببعض كمان، وهي بتشوف اهتمامه بيوندو وبتركز معاه، وبتقرر تنشف شعرها وبيركز فيها وبتأثره برضه، وبيقرر يدفيها وبيسيبها لوحدها عشان تاخد راحتها اكتر، وده بيفرح جونغ طبعا. فبنروح لبايريو اللي بتروح لسينغ وهو قاعد يشتغل، وبيكون جاله فكره لما جه هنا، وبتشوف اللي حصل والمخطط الاول، وبتقرب منه وبتقرر تروح تجيب مشروبات ليهم. وبيعدي الوقت وبيروح يتفرجوا على الفيلم، وشايفه انه مش رومانسي معاه خالص وكل واحد لوحده. فبيعدي الوقت مع غروب الشمس ونام يندو وكلام كانغي معاها وبيتم بقى كمان، وبيكون ما جاش في باله في يوم ان تخيم هتحبه يندو وعايزاه ياخدها على اللعب بره، على الرغم من الحادث اللي حصل وان اللي يحصل ليندو طبيعي، بس لازم تكبر بشكل احسن وتكون مش تخاف من اي حاجه وتعيش سنها افضل. وكان بيتمنى يكون شجاع زيها خصوصا بعد الحادث اللي حصل، وعشان كده بتعرفه في ان اوقات بيجي لها رغبه تكون ام يندو، وبتعرض ده عليه، والحقيقه انها كل ما تشوفه قلبها بيدق اكتر، وحتى هي بتشوفه باحلامها عشان البوسه اللي كانت بينهم كانت طبيعيه، ومن هنا بيرفض عشان يندو مش هتبقى بنتها واللي حصل ده غلطه،
علشان ارتباطهم مستحيل ومش هيقرب يندم منها من تاني وبيصدمها. فبنروح لبيريو وهي ماشيه مع سيونغ وعايزه يمسك ايدها بقى وكده، بس بيكون رافض وعايزه تمشي على طول من غيره عشان محدش ياخد باله، وبالفعل بتمشي وبتكون مش فاهمه بينفذ الاتفاق قوي كده ليه. فبنروح الدكتور اللي بيطمن سيون ما عندهاش الزهايمر وان ده نسيان عادي او بسبب الضغط اللي بيكون عليها، وبيخليها تهتم بنفسها، ويكون بيمشي وهو مصدوم وبيبكي علشان كان مفكر انها تتاذى وهتنساه وان ما قدرش يعيش من غيرها، وبتحضنه وبيبكوا هما الاتنين وازاي كان بيخفي مشاعره كده عنها. فبنروح لدرس بيريو وهي بتطبخ وبتعرض على سيونغ الطعام، بس بيكون عنده عمل ويتقابلوا بالليل، وهي بتشوف ان ده هيكون احسن. فدونغ بيروح بيشوف الطلبات اللي جات له وبيجي له سفر ببلاش كمان. فبيريو بتوصل وبتتفاجئ ان الكل موجود في المكتب، ويوم بيشوف الطعام وجنغ بتمشي وبيبارك لها على الطعام. فبيعدي الوقت وهي بتكون زعلانه انه مش بيهتم بيها كده بسبب العمل، وبتاسف ليها وكانت عايزاه يعرف جنغ انهم مرتبطين وازاي بيشتغل مع حبيبته اللي فاتت، وده بيضايقه عشان مش عاوز يتكلم في الماضي رغم انها مصره على ده، وبتقرر تمشي لما بيرفض يقول اي حاجه، وبتكون مش فاهمه ايه اللي حصل وبيلوم نفسه برضه. فبيعدي اليوم وسو وكيونغ بيكونوا مسافرين سوا وبيكون بيهتم بيها، في حين ان نامي وجيون بيتخانقوا على الحاجات اللي ياخدوها وبيصدعوا بيريو وبيروح يجتمعوا وبيمشوا. فبيوصلوا بيكون كيونغ بيهتم بسيو في كل حاجه حرفيا وبيصورها، وجيونغ ونامي بيكونوا بيتخانقوا كالعاده. فهنا سيونغ بيفكر في مراسل باي، بس بيجيله كانغ بيكونوا مرتبكين جدا وبيكون عاوز منه موقع بناء علشان يكتب عنه، وبيعرف انه ارتبط حاليا وشايف ان الارتباط مشكله اصلا. فبتكون جونغ مع باي وبتتكلم عن اللي حصل ومش عاوزاه تساله عن حبيبته اللي فاتت، بس باي بتكون حاسه بالغيره ومش عارفه تسيطر على مشاعرها وبتمشي، وبتكون جونغ حاسه بيها وفجاه بتشوف كانغ وبتتكلم معاه ان في مشاعر تجاهه ومش هتروح خالص وبتخليه حزين. فبنروح لكلام نمي مع سيوما مبسوطين وانها حاسه باهميه العيله واللي كل واحده حياتها بقت احسن وشافت الحياه صح، وبيستغربوا انهم اتاخروا بره وبيجروا. فيوم بيشوف هدية جنغ ليهم واللي كانت الاواني دي وبيدرسون هديته وبتخليه يستخدم دي في فرحه مع بايريو، واللي بتفضل متضايقه من خناقها معاه وبتمشي، وفجاه بتشوف انه بيهتم بالقطه دي وبتقعد معاه وبيفتكروا زمان في ان عندها حساسيه من القطط بس مرضتش تسيبها الوحيده، وكان وقتها قرر يصنع بيت ليها وبيرفض يخليها تشوفها حاليا، وان بيت القطه ده اول بيت يبنيه في حياته، وكان فرحان بيه جدا وعشان كده بقى مهندس معماري وبناه عشان تكون مبسوطه وقتها، وبيفرحوا وبتقرر تاخده عشان تاكله، وده بما انه جعان وبتروح تتاسف له على اللي حصل، وهو كمان بيتفهموا بعض وقرروا يقولوا لبعض كل حاجه، وانه كان فرحان بغيرتها عليه كده ومش عايزين يتخانقوا تاني علشان قربها منه وبيحبه، وده بيأثر فيها وبترتبك جدا، وبيخلصوا وبتروح توريله انها اشترت الكتب اللي بيحبها واللي كان موجوده علشانها وقتها، وكانت شايفه في انه كان بيعملها ببرود، فبيقول انه كان متوتر منها ومش عارف يتصرف معاها ازاي، وبيفتكر كل حاجه حصلت بينهم والاوقات اللي كان بيتعامل معاها فيه وانه كان متابعها من وراها على طول، ولما بتكون جنبه بيكون مش عارف يتصرف ازاي، وهي اللي فكرت ان بعد ارتباطهم ما عادش بيتشد ليها وعشان كده بينكر علشان يفضل مشدود لها على طول، وبيجي ماشي عشان في دماغه افكار غريبه واللي بتطمنه انه يفضل معاها ويعمل اي حاجه يجي في دماغه، وعشان كده بيروح يبصوا على طول وبيقضوا اليوم سوا وهي بتحب ده، والجزء بيخلص على هنا. فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. تابعونا، سلام.